شودي ذكذا مدي جاد قماندان دولة الذي كان مشير ذكران قدين وازل ديار شارع ديار بكران شودي ذكذا مدي جاد قماندان دولة الذي كان سكن شير مشير ذكران بدست أبواب شمس دين قرد قايشة جندر ما ذكرن فرمانا وينبسين آوي تسجاكو خالتوات نزاني حكماتانها تشتاج بيرناك بيراتا دا فرمان جا جوات تو بشرب نار الخير قلجدا غير بنيه كون هذا شمال كرن آوي تيار واني نخاري حالت حاجتي تيار بلا كرن تنزاني وحيفا جودي تيارانا روجاي روج خراج تذكرين قالت بقي تقول لا وقره ميري مير خاص ورنا مير دسبابين دبان شانس بيستمع لولا واسمن يلوه من كشن ما امام رب اخوان يا واسمن يا دسان ميلون هي كشن سبيد سال بيشا من هيا مريم واي خي لو وغا مشترى نقوا وهاننا وهامك بقول حاج حمدي بقي الرومي نكوى تبر شرع ديار بكرة شودي بدار ذاك يا اخي تنزاني قال له بس من حيوة جوات تياري الرومي جخر هذه ساجة تبكي خلا وزال ديار شهر ديار بكرة شودي كذا مثل من ترى من بالا خبر ذا بس ونيا الفكري جامني بس ونيا الدري مسكان بالا خبر ذا جو تقومندان دولته رتبة بنشانه مزبون بس ونيا الدري مسكان سكني هوارا ما خذ جخر شهر من شهر ذكري بدست بابه شمس ديقن لقايشه جندر ما ذكري فرمانا وينبيسي مابين تسيابه شمن مال خراب ودقو خالتو هاتو نزاني حكماتانا تجارة تشتاج بيرناكيه تيبيرات ذاك فرمان جابه شمن لكرن خليج داغ جوات توبه شرب نار بنيه كون هذا شال كريه آويت تيار واني نخاري حالت حاجتي تيار بلا كريه تنزاني قلو ماسمن ما جو حيفا جو تياران حكمات دا مثال ويسان خراج تذكريه واينا بخاخا مشترانك وهاننا وهانك بقول حج حمدي بقي رومي نكا ويتبر شري ديار بكرا شوتي بدار ذاكي قدينو قالوا باسمك حيفا جوده تياران قالوا هذه ساج تبكي واينا şimdi kendi çürüyelim, çürüyelim, ahuriyelim, sineye, sineye kalkılı, bingol, şuşalı, takmani, ولا تيمس فرحته ولا كورن ما يدبر توالك كمي شبيد في شغل ديوانا مالا بابي تروان شي بنا غدا لوغري خدا مشي ولدبو صبح در بدنا مكتبه يدو هذا شندا مالا بابي تبكي حبا شريبه تجاره بري اخنا عدم لي لي يا لي لي تمام ذي خيدي مترى خبر نادم يتيم أبي السلام بيتشي ولا ديار بكر تشار ديار بكر دو المسلمة دو أبري شوانية هلا بشينا ديجك هذا نادلي أخوي بكل هذا مرق لا ترى أبد الزيام أريشيا بادم تجار هذا قوتنا من أخوة فيش ما نبأس واحد البدن هذا كاتبه أشق آخران ودي ساتبه لا شينا ما أباري ختمه من أدم لو الليل الصبح والسبيات بحيرانات ويبشان البرشاغة بينات ذراب اشتاير حاني قالوا يشيد قالوا شريه لما شريه لو آخريه لسينيه بسينة قيم والخراب والقاس قول بين قول شوشال تكماني ولا تأمس
قالوا بيس بنجمدي تابيت جود إذن تيزر باداي جو تعالبيت توقاتيه بوردا مقازم مشاكل تشودا مش مشيئة سرشابي من باري مرادهاتي ما الخراب الرواش فينا دفنان خزائي الملكية بس ما الخراب وزرقاني نولا بيس بنجي فنان خزائي مشيري زرقاني قريدان دفنان خزائي الملكية بولاتي ما الخراب دمع تشقود راغب في شمالي شد وحد البدن مكتبه فنان قانونا دولتي دفارة دري أمدات ذراتي عايدة لونو كرو دلاليكو سبيا بنا مستراز رابشتاي رحانا صريت شايا ما الخراب واشترى صوموزو ساني مبشو دالبينغو لقلو الخرال بروالي برببايا إلو چند ام تمام دشان خود گرینم نا گرینم تنابینم نا بحر شار معلم دا اج ترى صوموز شو دا قسم من بنا دراش تابي شاوي خوشترا گلو هرش كلدايا دول رامشان کے کلام کے اسم کے دے میں گلی یا نا احمد طرز حاکم شمل دار بنا وجود ازر ما مكالو ازر ما مكاي اشتر راسهم حتى ان شاء الله صدق كيف كسد استيقنا لنا وطاق ما سن بري احمد دليل تقول صار زار بجود ازر ما مكان حيان الدنيا وشابان فنان جود كاري كار خزاله ريكات بكلات فنان جود الشعر وارتميته فرتقال دورتي ولا قالوا القران صادق سيد علي بيات ماي لول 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 خير هذه حياة دنيا خشبة مجترى بين دليل سبح ولي سبح حاجي بين تزرار اشتاء رحاني شين قال شريه لما شريه لو اخرين لسيني بشينه قاز قول بينقول شو شال تكماني ولا تي مسر حدي قالوا ناس من قال فارتو ولا ما الخراب فراد بخراجي ظالم ديني ناس من ما الخراب جرب هي باصل بواشاشه توشن زمانك خرا ولا غضا نقرا زبات بكم في المراب بيجي قارداش ازيل قارنا يا رشترار بيجي باجي لولني تلمانو سكمانو بهارج لبي بري لبي بري عبد قالوا باسمي لبي بري لبي بري سكمانو يو حيما میرا شواج خود دوری تو مال سواد بیل بودی شاچانی کابرشی چابرش بیشی که رومه داویجی مله چپه جو تتاجیه که میرشی خزالی داویجی مرزی گلی گلو تو سیر بکل خارشی کنه مالا بابه مربنا خود داجال بی همبری سکوانا های مال میرا تو نزانی بسمین از خزال عگیتم گردن همه زره شپریه مدریجه پاره مکجه ناوه مبخندیل زنده مبخزنه تلیه مبگسیله لیم سیوی سیگولی سرنامه لامبونه چیده تو دینه خود دیر سیگون دیمه دابیست و چهار عشیرن حالا بالا خواب دیرو چند امه تمام و به وقتی امه گویس من یسم ملی خوی چپه بزبره لتر و جان گنجه خلکی میزه که تو بالا خواب سب خاطر چام بدیه من رش یا بلک دیر سیگون دیمه و کتنه داوی بیست و چهار سریم آخای دلو الو هني اتشلو انو وخاي از نبيني ام قديانو الو سكمانو معينا علي خزالي البحيدان قالوا سبب تناني الشمامة أنا شمامة هاي مال ميلاد تبالا خذيم يشبين شمامة وذاني حسيمي سري ذكي دونزك حالي سري تولي مجمال سواد من بوزي چاچاني كابرشي چابرش بيشي كرومي داويج ملي چپي جوهد تاجي كميرشي خزالي داويج من مرز بري خدمة بيلاني بلنشي روان خزالة تبالا خابد ديرسي اقول ذا اداتو سير بك جخيني محبا دلي خنا باشقي قزبوكي ادخل كما هاجا باشقي الرحمة ادخل ديما ويا خي انذلي الي علي خزالي ما خي
بنزر آوه چپل درجه پارکش ناو قندیله سورة سور الروب خالي زي البرتابة لك روحانشتي ما خاصك اول لك امروني اليالي مالي ما خاي لو لو نيشيروانو الو لو أسك مانو بهار مالي مداني نزوزاني جولي البلبلكة البلبلكة هاي مال ميراتانيا سري پرو پرگلکا بمال دنیا لکا دره وين گوان مبویس من تم جارا پوشمان تهتی هذا تبالا خفض ميش بن يدت نفر لتناكم بلكي هيفي قمانا من هيش خالق عالم الرب جوهرين ميراج الشيخ ملكا تسير بك باسم جمال خرابو تبالا خفض بلكي باسم يتقر بك حسمي خوي سريد شي دون ذاك حيلي سريد التولي بالدار بهاري راب حاصلي الا دوي حشي لك ما خير دلو الو الو اسك ما الو ما خير لا وكو السريع مبحيدا انجاني مبقربانو يا خير گهدار و تماشاوان عزیز شکرم آخرا اندام روپلا ما ببین ویدیو ما وعج بینن اول بنی ویدیو ما آگاهی خو بنویسینن شنها چه برته کلیه و گلک سپاس خاني وخاني خاني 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 بكل قراني درد بي درماني تراب بيشمني مال خرابي مجدر ببرين داري مال بابي من ماي راب بيشمني مال خرابي خبرنا بربختي والي واني هقل بيش خوبي قافا كنبي مي خبابي بربختي ميلي جي قرد شوباني هقل بيش خوب قافا كوبي قافا كنبي مي خبابي بربختي مشيري الزرقاني يا خي اگر قودي الليل خوير ربني وخير يا خيرين زبيج مالا تخرب وجاي تكور بدر تفهم كلي تامور بسيف يا مالا باوي من هبون تدينا خدمه شبنيا تنبون ندش زوزان مال خراب ولتي ماري واني اشترى شون بقوم بسري بسر جخرا باسمن يا ببرا كنا نزانم قالوا باسمن يا خونا بانا كيتا كان داي اخي إيري خاني نخاني ربني سبية دينا خذ يا زمي سبية التي ماري واني ذكتم دلع منو ترى سبية بشم كاني ورتاني برابا سيب ومن بالا خبر داي سبية مال خراب ودنجي تبين قصوالي صور بوزي خراتشي او باني دش زوازان تفلاني من بالا خبر داي سبية مال خراب وصالح ومحمد زتاي بتاني وحسن ما اسمي مال خذاب الحرب لا يشتنت زين اخذ اجي خرات الرسال انواني هذه شو مبيشي مقابره ومقاقي باسمي ونقشنا باسمي حياته والدنيا تنينا من التيل سرتيله ذهب والي وانا ناول باسمي ميلي قرر شوفاني ناول باسمي مشيلي ازرقاني من باسمي بالا خبر داي تدين اخذ دم تقوى باسمي مال بالي مشى ودان كوني من نالا كون داني يا اخي إيري خاني بخاني خاني كلها فرقراني درد بيت درماني تصير بقمي سبنجي مال خرابي تيل سريتيل وتيل قراف هذا قري جحكم ما تامد اخواتي بيسبنجي خونا عكيت هذا بيجي قلوا بيسبنجي خونا فياي مال بابي مكاني مال جنير مال جنير مال جنار لي حليم جاني فالي لي فولي سريم بحيران ترجاني بقنجالي بقرباني
حلیم جانه به شبنه خزل عمالا مجناره وليدي علي ماله بياجا برخي ورطا ديواري موضع جام كاني شو علي فنجر بياجي خزيد خيري خذي علمي من نجمها وليدي علي البا من هباجي من يبخون ضبرا جام كاليدي الليل بالمباباني حيامي لا برشبك دسم البني سيري دوي من خال وخطي قرد ناظر ليج اللي ممكتباني بلخي خزلا دير سيك ونداد امرن هباد لي رزيل كالب لي قتن بادي ماي يا خي بجنب باقيات البحر لنا ما قاندار قاتل ما بش خانه شويرك هوا لوكر من مبرسين جزاء وجرمات تشي عزيبي شبنيه بمالات خراب جزاء وجرم من الرامشان الحليم جانا خو كرم كري زعلمي بابي شكات قلي مكري لنجي مبقيت دستي مبكلام شيء شوي مبلليه سديق دار بسديق دار بني لنجي مخدي سديق دار فندقي جزاء مستاني سب خاطر الرامشانه حليم جانا متجرما متنا جزاك هولي اللي مهندك يا خي
هذا ظالم فلك شرخك هذا ما الخير أبو مسمك ما الخير أبو شغل أبو أبي نريد شيء عنك أي أموار أزد وقت توقف كتم جوابك النفخ راجت في دربك خزاري بس بردار بدن أبو أبي نريد إذا بيشتاق أنا سورة السورات أعرفك أي أموار فلك ما لا تخرع مقر وبشفلا أكد تعمد مدرسة مقر باجو صوره أي أخش مير باجو يا أخي ترى مقام ليش مش بو ولا بابي نريد مال صوار بقل صوارك يا شقا مير خاتن وشي أتبقيته وخذي كتم قلوت موتم جار صوارك وفندي فيا حربي أي أخي ما الخلاف ودم جمال صوان بنا خونو قتل تمام الخرات الريات أي ولد مال صوان بتفيكم يا خلام بري خدا باشر عدي بكري أي جابك النبخي المغني براق ديراتي دربك يبدس بردان بدنا بابي نوري أي يلو جبارة خدي لقد قابسي أنا ولا بيسون المعارضين قابسي وذي خرابك بري بدانا بشتار شريع صوار دباجو سريع ببحيدام يا خير يعني برافو من ولاد مال صوار بقلو صوارك انشقاز نازك ما خلا قلو بيسون ما خراب وتردو عشر أزبق ديته وخذي كتما بجنا باري لدراء صاير ترني دما جمالي صوار بسر صومو كتي قافل قضاء باسمك القاننا اسمتها كرم هلا دينا خفدين بري خدابو ما جرد يا بقري فناني قول الله زبيتو بقدر كم هرم من الظالم وضالي نريد شدي قشنا إذي فنا كرم أزبق ديته وخذي كتما قصك خداني خيرا سنين جابك الباري بجد قول أقاشا وفي دارا بهر الصوار أخاف بإنه شلنگ شابك سوار نگاره يتدين أخذ ما الخلافه لا تما تجار بشي بابي بجواغي خورتانا لا زنقلي حربي أسوار دباجو أسري بحجام يا خير أيضا من الملايا يا من الملايا هيلا منو بين بابي بالا بقي من حزر وإزراء بكلا يا تبيب يا إيش المكان كامل يا حزر جود كان ياين هلا بالا خذي مثل الروح تنزل قرة تنزل تنا جود قرة يا هذا شو بيشاكم شير خفتانا يا دبرشاي من يقول مالا وخراب قالوا جويدا تنا شو قرتنا قوجا تكون مجويدا تنا يا سيقا مناي إيقامي بيشي يارم دنيا قامي أورتي جمال دنيا إيقامي باشي نوراقي باري بارمي حزار باسمي أدم في أمير بلو أخ أمير مالو أمير بلو أمير مالو أمير بلو أمير بلو قذي قامي باشي نوراقي باري بارمي حزار بيشو الميرين أدم في أمير كذاك تنجابك إذا جميل يا أخي منين أدخل زاي ببي مالا تخراب دست بابي بارم بجميل حزناي قلت نعمل قاي كان جمياي للرواق تنزل قرد تنزل بري بيدان دوالي وش نبيا إيش وشاب الوري داني نسر عن ياباري بارم بجي جيبان هذا شوتينا قوش ما بقاتل يابان سيامي لبنو أخ أمير مالو أمير بلو أمير مالو أمير بلو أمير بلو يا خي هزي إبربنا بابي بارم بقي ميري حزوي ملو ألو عالم لو يا خي أيلام
شير وخفتانا جيب برسيناي مقو مالا وخراب جويداتينا شقلاتينا قو جويداتينا سي قمينا قميا بيشي يارم دنيا قميا ورتي جمال دنيا قميا باشينا وراقب هذا برمي حزار بيزمي ما فينا من بلو آخمين مالو أمين بلو أمين مالو أمين بلو أمين بلو قدي جميع باشنا وراقب بابي برمي حزار بيش الميرين ما فينا كسكي تنجابك الجميل يا أخي ميلي خرزان يا رابك هناي بجمال التخراب باسم يبدس بالبارم بقي ميلي حزمان كسب بلي بيدان دوالي واشنا بنا إلو باسم يمال خراب وشو الشاب اللولي سرعن يا بابي بارم بقي ثانينا قوشت موابقات بي أسياد الشاوتنا بدمنو أخمين مالو أمين بلو أمين مالو أمين بلو أمين بلو يا خي أزيب ربنا بابي بارم بقي ميلي حزوي ملو ألو ألو عالم لو يا خي أمان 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 ما ما خمان ما قريب العلمنا تاسو راس بي قالوا بيسوي بنا باكي بلا نخي رابا نذ بيسوي جيجو ذبن بابي دل شايدا نذ خوار نذ مشى تسير بك قالوا كفي ذا بيسر سالخيو قال بري بابي دل شايدا نازل ما شوتي تاسو انا وزر ما شوتي اشترى صوبكم شقاق من دار دولتي هنا تمام يسوي القار شباب دشاي سكني هوار بنزل الرسم خراس الام لخيه امان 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 جرنا لشتنا ما خير قد قالوا جرنا لشتنا زخيني باب دشاي براكب الكشك نبينا كسقل برنس كنا امان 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 جرنا لشتنا ما خير سبي برامنا تصرى سبي بنا باي منو المالي تصير بك بخذي كيجو بسوية بالباب درشايدا نذمشان ذخارة هاو كذي قالوا بسوية رابي جادوات ناليو دما بري باب درشايدا نازل مارنجين تذينا خذي شقاق من ذاني دولتي سكني تمام تمام سكني سلام لخيه اشترى سوام بخم بري فايتنا بابي ذل شاهدي سبن ثاني او مالي تصير بك جوتي بك يسر بخيلي ذركنا بيشي خير هلا بالا خبدي قلوب فبلا رشكري ثان بالا خبدي بجنو بالي امان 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 جرنا آلي شتنا يا خير قدي قالوا جرنا آلي شتنا جخيني بذل شاي كسنا بنا البرنس كنا امان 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 جرنا لشتنا خير ولا لو بابو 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 بثانية لو بابو سبي يصير بقلنا سوي لما وشريت الخلاتي قليل وقالوا سبي يصير بقلنا وشريت الخلاتي عسكري بابي خالد كجي مسيقرانه جنداني تذينا خلدي هنا كتنا بحرواني باسمي مال خرابو ملايكتي واسمان اشخراج في صلاتي ولا ملايكتي واسمان اشخراج في صلاتي لو بابو جمعاك لو بابو بسامي ولا لو بابو سبي تسير بقبل ميدان سبي رأس المكدي قالوا دنيا قل ويلان من ما يصدق قاضي هل
ولا تدينا خفيف شبني ما الخرابو قالوا خانمي بسيدنا بعد قرقودة ليه قلنازي ويلا بلي بريد وسريق وسوان شري من قاس كري بعد خالص كي مسي قالوا انا باسمي اورجع باسمي اوردا كافري ولز بشامس ولا دمشيا كاتيا قالوا باسمي كافاني الزوازي لو ميلو لو لو ميلو لو ميلو لو لو بابو لو بابو لو لو بابو لو لو بابو لو بابو لو لو بابو لو بسامي موي يا خي يا يا ربابك ويبابك الحياة سنور شنعي ثيابك راي شوتي امان امان لو نثورك ديو تبيقني تصير بكبر وجمال من لا مش صاري لو كويني لا دخون الشالو البلبل قد يوكا غزال وبيربيو زار زار ما خاي لا كويني قلي غزال لو ما منك كان كتجير تدل فناني شاي علي بالو بس شفت يا مدينة مسألك بيربي ملو خال ما خاي آخ ما أنا ما ورقديو لا كويني خزالك بيبويا ملان بوم كديني ما خاي بدير سيدنا على الشعب باليال الشعب لك بيربي تخير نديم يا خاي أيوه ويبابك المحيان سرسراي ديار بكراي شوتي وارونست امان امان لو ترمش وام لمنيو برخيقني هاي قلونا مجداري ليموني تقطني هاي تتنعي سامسوني تجيه كلين لو قدنا لا تالدر مشوا برخيق تسير بقى تنجيكا نارنجي لسر ناتا كبر وعدلا أبو عبي ربيو أتش بتش ومواخاي لا كوي قدي قلي قازن لو مازي منك تقوشتي مخواري حستي اجهاني من ربنا لو اشر مشوي خاي باخي تم يعمل الدبات النظاني كيلك تجيب ستة اخوار ميلا فناك يا علي فالو سميدنا نتعلك من لا تشر مشوي اخ ما انا ما ورقدي لا كوكدي خزالك بيبويا ملون نبون كديدي بما قلوا هاي المايا آسيا سيدنا بادقري قول بسراي للضايم بني اسم مشرك المشيب قال كيل مقومي لسنا كابري سانا الحوشا كابري مرتمان ضاير بني القرآن سرطاني ماي نبيلو امارا خودلا تاگر بینه تو مدیگا بسمینه مال خراب و سودا میبوری بسرائیم سیدنگا بارگری کو فردا تمارا تخراب تلباس فتن مسوار تدماوی الباب الفتح صاري ودور خداني كجوشا بجيب الولاد دار جوان में سمرا قتلنا بقول بس واقعي كل رقاب يذكرته أذب جو تقولي تو مدقاوي كامري بليدارم تقول لنا جنيان سليمان أحمد تومي حسن على بيت شعب منه هيبا منا لكشتنا شهران ميرا
حيفا مدين وحيفا اسمي القارش من لا بكر نشان لا متى حمدي واي واي ولا نبي شكرا كرم يقول غالي شوخاري بسونا قسم الراس ميدان تكوشني تجار تزمان جيه بنابي لا جابك الخير والجبين وسيروج سيشبه أرز عياني مال عمل كامل بيراني شابش مالك يا بيانابي أسكرم بن أما الخمال عمر بقاشار ومير بفرار دولة من شار تضايق قجران وشير بادان بابا قال يطريقونا خلف بقلب بلا وتبقي دست خداني تزمني شلقي مبين واي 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 دليخ بابي منو دليخ سوستما جوستي خدا بيني قلداي مارتيليا نشوفني جبال خذ هذا العرديخ أما نجبري دباش دقا شاغر ومين فراري دولتين بالخمال عمر بجوك مدري مرابون رانا بنا مريد جان في ذعي مال شيخ بقواي واي واي لا Tra daí no fim nós estávamos tratando não entende isso olha olha a mim me dá halt né dava de por be ala آسيا بشير ما بالك يقول بسراي للدائرة بني أسر وشرك لما تجيبه قال كلمة قومي اللي سرع كابري سال الحوشة كابري أمرتمان دائرة بني باسمي والقرم واي واي وبدي تيجي عجلي سفتري سليمان احمد كومي حسنات النقره للدائرة بني بول كذا اسمي يقرب والغيقين شره آسياء باسمي اللي قاعد بس راي دار دركو شامل تلاوينة تهلجنا لذر كبر وللدائرة بني برادر كو شامل من دورة لنقي عشيرة مال عمر جخورات النقره بس راي بقول فلنا مالا بخراب الدرقواس فرزنما اسفارزنما ازمامي الفتشنا اسواري والنوري خلاني كشوك شابلي من ولادي دورد جهور دمين سمرا قتلنا بقول بس راي واقري كل نقاط يتكدي ادب جوزة كل توم انتقامي كامري بيدارم شقاب يدنا جنياد سليمان احمد كومي حسن على بيه الشام منه لحيبا مناي لكشنا شيران ميرا حيفا من ديل وحيبتك مناي ولا نبي شرقنا كرم يقول غادي شو خارب شونا قسم الراسة ميدانتك وشري تجارة زمان جيه بنابي نبي سراج سيشبع الضيان مالا عمل لكم يا بجاني سفشي مالك يا نبي أسكرم بن أنبر خمال عمر بن قاشار ومير بن فرار دولتين من شار تغاية قجران وشير بادان وافاقني طريقونا خال ما فكران فكر الله تبقى لسته خرداني تسميني شلقي فليخ بابي من وزليخ سوشتما جسكي خدا بي قلداني مارتيليان شابني العرضيخ أما نجبري دباشتا قاشاقي ومن فرار دولتين
بالخمال عمر بجوك بدري براونا رانا بنا بريد جان فداي مال الشيخ بكم ماي ماي هايلي هاي قولي ما لا تخرب مشترى نقول سليم مهارب سليم وهمك فنا تانيني وين وجاي تكون دماتج ولا تاخذ بنقل خان شري قناة تبشامر فوقي قناة تشكسين قناة تاخذ مكة شابلي خو شامدا محجين تنزاني حرش روجي فلك تم جارا وك هردانين فلك باب كسنين جبار حياني سبيشرا كسينا اشغلين درابي حسمي هامين ديو مكان تسر حدا ميرقشي من جم جاب كانين حسمي زرسان سنغاتا قواجا ميردين وجا كورة الرابع من دست اردابين خبر نسر وجا شيء وادين بلکه با خودی دار جاسی به بسوی مراد خواجه حاصل بک مراد منو تمام توای بقدین تراد بیج حفا به مردین وجاق تکوار به هلینا خود چه بک قارشی به جنبال تم تیلا مکجی که لبرجه کلا کورو لحافا شانشینه تو دینا خود قجی کمال خراب جوار خود دا وجا کورو حتی زمانی تاو دکر دکول لبه بله امدی خدا بشردار هلینه وجا كوري خذي المصال زمان خراب دمرونه كتورة تصير بازي تقجر إبال وجمع دلقاوري دراويني تبالي خذي قزك ذنبي وكل كابري هو علمي هو علمي هو إدلاج هو علمي وانا نخايا وانا هو علمي انواع ذلهم وجاء تكون من دماتي ولا تخذ بالنقل خون الشريق قناة تب شامرنا توقي قناة داش كاسين تو قناة خب أمك شبلي خب شمدا لبامك تنزاني حرش روجي فلقي تم جارة نابيك حسي ما يحاول يجيب مكان تسر حدا ما يرقش من جم جاب كانين حسي ما يزرسون سكنة قوج سويرك تنزاني مالا تخراب قالوا مسوي مال خراب ومشتران نقو تنزاني أبي حد دل حد شوار شاوا جردو دقتنا بشتا مريا بتشل شوار جياد دشكيننا وجا كورو شانا ما قوج فلك هو علمي وهو علم هو إدراج هو علمي وانا نخايا وهو علمي الوان ازبني ظالم
لملولو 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 لا هيلا لا تيلو ذقول دي دو ضاي خزلا بالشالة دعولي لقاوة كبابة تعصيم جمال سوار بو إلا مبرازان سيدة بركتو هذا خملي سعودة مالا سيدو لقازة مردينة ندخلي سعودة مالا سيدو لقازة مردينة شافت لي أقري كل بكذا مالا فساد الشيطان ذكر مانجا لكرين قليزا جاب دانا كافريك الحم باشا برف كلي فرقا عن طابي حلب مردين مراشة سويرك ملتي لقابة دور بابي تاسمي ذكرت دبرات تيرا دركتا شفيق وشفون ولا فرزان عبد الباقي كرمي خول غاسي عبد الحمي شيري سبقلي انا ولا فيزو برخيم على حاجي بابي فقي كلا ذكبري ما يا خي لا بيس بن جبرات تيرا دركتا فيزو برخيم على حاجي لا بابي فقي كلا ذكبري ماي انا لا هيلا لا تيلو ذقول دي دو ضاي بالرسوار مالا بابي مصر كوري سوار بنا لوندري واج خطي عذيبو كم بقافش برده لريه من آقرة توي خبر دا بيش يا بابي فقه لا دستي خواب دو دستا دوي خوب كر كيف هاد زنگي اي بجواب دبخي على سلامتي هاتي كي مكاني لا دما خبر دابو بيشي لا دستي خدابو دستا دوي خوب كر كيف هاد زنگي ولا وافد بخير وسلامتي هاتي كي مكاني ولا لا تليا بابي تشافي منو ترهر هلا بلكي اقري كلي بكيف مال فساد الشيطان لكربان جا لكريق لي جاب دانا كافريك الحم باشا برف كلي فرقا عن طابي حلب مردين مراشي سويرك ملتي لقاوة دور لبابي تقرد بكسكين سكني والي بيشي بابي تفناني كلاك هذا سكني والي بيشي ولا كيف دس بدانا بدنا بابي تذا برينا بكوري خدار لدقا بيشاني إسقامتا بابي تذانا شاري قامشي جنيازي بابي تمال شاي سلف خاني لنا خلقي قرقين شيء بابو ما يا خي آخل ملولو الملولو ما خي لوافو بخير سلامة يادك كي مكاني أنا مار مسبق يدلي مزدلاني دينا سبا مسبق عشرين من خبر دابو خيمي بني برياض شهرنا مدي برا كون فقرتني كون كيش كوناني تقصي سمان البنيني كسوري كعشيني كخالد كل عبدنا نصر رشت حميلا كي تمور زيرنا بن رشت باسمني قال حق هذا الشيء بقوشتنا دكو هذا كوهاري زيرنا دسادا كوبال زبينا يروزي فادار رشت بخزولا بما لا بريس بيد قرينا ويلو أجري يا سوي الكلم على باب الشارع البرديل قهوة كلنا جابك يزحمه وقال حرار سنة بما اسمي مال خراب وبس الدولار بمال بريد بقرنا مال بريد دبي خد دوستم زكي وانا اقول اخونا تدين اخذ بما اسمي مال خراب ودمك وجاب يزحمه وقال حرار سنة تصير بكذا اسمي مال خراب ودمك وبيقوتنا البيت ذكرنا قهوة البرديل كلنا تصوير الراس العيني لقي يدق على الروز الدياري بيت الخضريش كابري خضر بكري وإذا ذبينا بولا خبر دايري السبنية جابك يزحمه وقال حرات شنات بي من سؤال الراس العينين لقي يدق على الروز الدياري بيت الخضريش كابري خضر بكري وإذا دينا النزان ما سواري خيرين النزان ما سواري شرين النزان ما سواري مسكينين بوار بكتر تعالى بيري ذاك يا خيمه ابن بريا جيرين واحد سواري البيت تيل مدينه خبر العقيت مال باب مغرب الرا خذ راتين ويلو
دولوي خير ربنا سبي حياة دنيا خوش هذا زيل دواقي ثما على فامي أخونا ما قلوبك ما أخينا هيوالنا إيرواني ربنا سبي دماغ بيقوتني دبيت ذكرنا حمول شارك الخيرين قداي كاب بخويا بكبل الذين قهوة كشريش كجاب بخراب كلين برد فنجان زيرين بدستر تابلا زفين بينا باسم يباواي قيزاني خورتاني البراب بخوب جرينا خب هرم آدس یا رافقی هینا بیست شاری که دوال گرینه بنیو که بیست پنجاه دا ببینه داره دور بینه جا بخرابینه بده در که رماق التوريد جورینه راس العینه لقيدو قاع على الروز الدياري بيت الخضريش كبري خضر بركي ويدا حوصاري تدبيج على بشاري خب ببینه قال له سير بكم يسون يا سواري تدبيج كاني كيوي كيني ويلوياو شاري دمار لكي واد الذين جابك يسون مال خراب اخو قهوه كشري شكل كلين بردام فنجان زيرين داوشر تابلا زبين باوي قيزاني قورتاني البراب خود قرينه خب هر مودس گرادگینه بسرنگ بیست شاری که دوال گرینه بنیوی که بیست پنجاه عدد بینه داره دور بینه جا بخورتینه دماغ بسرنگ مال خراب در که در رماق توريد شوارینه دور بینه البرشاوه خدا تشکینه راس عینه گیدو که على الروز الدياري بيت الخضريش كبري خضر بكري ويدا ميزدك نهر سوارك الكوميدي سوارك القمر سوار ديلا قمر يبقى انطلق سجا والرشاس سيانا سفينة يعني بدأ اشترى الصوم الكوميدي اللي جيب من ويلو بصير قال لك الحوض قيرين اقوال له بوارقات ترجو تعالى نبيني ذاك يخيم ابن برياج جيرين أصوال البيت متهل مدينة خبر بس من يمان خراب وديساج من تراتين ويلو قال حوب السيدان قال لك القرين قال له براب كواب الذين دصارنا وكوشر ما يجورين ذا بشينا دصار بين باجي ذاك يخيم ابن برياج جيرين بيشات ترجو تعالى نبيني وقرينا قول له برا سري تمزنا عقلتي تونين هذه الشاق دصارنا وكوشر ما يجورين ذا بشينا چه سال زمانی بیشتر تعالی نبیده و گرینم قالوا باسم مال خراب ودماغ بيقوتني هذا بهذا ذكرنا قولوا لا تداغي كره كرمان البرينا كل سمرود ابكنا قيرين قوتنا مرود زجنا اسبه خوشاز كريا اخونا عبينا سر ما قولن جا مرياد هذا السكينه تسير بكان اسم ما شال مال براي من مرتبه ساليات وخيم ابن برياجينا من ما شال مال براي خلوان مرتباتنا لا باسم تسير بك قاوا كوبايا قال حرس الله وشالي راب منا برا قاوان يقول من تشيرنا اشترى صوم بكم خلق دوري واشاد نفسنا ويل اخذ هيا دنيا خوشا بالبشتاقي تمال بابي اخونا ما قال هذا خرابك ما اخينا هيوالينا قريد ما كوي قوتني دبيت ذكرينا تسير بك مال خرابه دما خبر الدري حمو قال حدا حد سوار للدري ديوان لا المسكي يقول الارض هذا قوتن هيهو جحمه مسر هيهو قامي يقول حربير هيهو قال حوق هذا يستر هيهو تسير بك دواناترن هيهو تسير بك اسمي حمول الشارع قيرين قداي كامنه بك واب الذين قهوه كشير شكل جاب بخراب كلين برد فنجان زرين بس تابلا زين بس شارع وايقيزاني خورتاني براد بخب قرينه خب هرم هذا شرابي هنا زين سقلابي قلب دارين إلابي تولي بكشين زين شامل نعمل بينا جماعة دياربكري باسمين زمان خراب ولده بخينا رومان وزر زنگ راس دا بچكينا تنگو برای سقلابي بشدينا بقوة مننا قوة رب جورنا سبب شاقا بتقل ميراد كوش بوزقو أجير قلب برخاق راهدياتين اللوام يا ولو خيار دماغ بيقوتني دبيت ذكرنا شارع قهوة شيل شكل جاب بخورتنا باسمين خبر مودس يرادقينا باسمين زين سقلابي قلب درتنا تسير بك باسمين سقلابي توليد كشين زين شامل عملتنا كما دياربكري ده دخينا رومان نوزل زنگ راس داده چکینه سرر میں موافقه تو پر میں 12 کیلو زداره گرگینه تو سر بك باسمين مال خراب وده ما كسيلا بجاب بخورتنا شنگين زنگيتنا
يا الله يا خذ يا سلطان عبد الرشاد إيمان باقراني دينا باسمك شنجين زنياتنا بري خبردار بخيمة ابن بريا تورات جيرين تدينا خذ باسمك مال خرابو كدا كدا خيمة ابن بريا تورات جيرين الراس العين يجد قال الروز ديالي بيت الخضريش كبري خضر بكري وهذا مل باجي تهون باسمك البرين دارم حالي مجبرين امتونينا تخبرها بقينا خبرك باسمك الشام شرطه فيا مال بابي خل مربي يجب ذكرينا هاي مال خراب تدينا خذ باسمك كشام شرطه سواري مال بابي تبشرنجينا قو برا تركمان قص حكيمه كبشانه حكيمه لوقمه وشانينا برات حمام رابقينا برينا تبشو كواكب برينا تبا برينا تكواخو بينا تخوب صاغ سلامتي شولغو شوجغ خرابقينا ليش بنجي تدينا خذ مال خراب وتخوب صاغ سلامتي شولغو شوجغ خرابقينا قو خوانجي بس بنجي شام شرطه عقيد مال بابي تبشرنجينا لو برا عقيد مال بابي عمر سيزات شاردان بانزا تزر برشاوي خذ بينا دبني ذا سيلابي نرزي شامل عملتنا جماعة ديار بكري دير دخينا رمان نوزل زنجر راسه تشكينا سر رمي موبكا توب رمي 12 كيلو جداري كورجينا دما كويس من مال خراب ودو توب رمي 12 كيلو جداري كورجينا شنجينا زنجتنا يا الله يا خذ يا سلطان عبد الرشاد إيمان باقراني تينا جخيني خالق عالم الرب جورين تجارة خدش قوليك وخدا رحداي البرشاوي خو نابينا باسمك تم جارة يختر مال براي قرار القرينة نقول شعري لا خوينك خير لاقيت مال بابي خو نبينا او بيالو تنتيلي تنبيني دور ثاني برو بتاشتيب ومن خبرداب وخيمية بني بريا جورينا بدي باسمي قيرينا قوتينا من اشترسا خبرداب وخيمية بني بريا جيرينا مقابرا كسنگ من نبي نزي خبساق سلامتي بشولغو چوجه خرابگيين من بالا خبردائي از داكتم خيمية بني بريا تورات جيرينا مدي اوسواري لو تنتيلي تدبيجي سي سوردانا پیشا قدجنا و ايلو عبريوانا دقاتينا جدر ديدلي خرات كدرينا لو آني ربنا يا خلباي هرسي مرادقين الرمك القولن جامع دخينا حالي مجبل برينا متونينا خوانجا تسير بكا شبنجي گيري بدگرها پیشا تلو تالام سر پاشي دا بدگرينا تسير بكا بي خود يسگلا بيتيا چاوي لواوي دمينا خبر باوي دكشينا حريقت كلا بيشي حد قجي پاشين حريا دا دمينا نكارا قجي خوش حريو چامرا درينا حرسي لاوشي علي فناني سيگري خداينا لباي هرسي خود پيرا دگهينا يكل قولن جا خاتشتاني ناكزي كي تجويد خواهش خانينا كل ارتحرد ملا دخينا سر الرمي دربال بسر طرف وزازينا من نتيج برينا ناكشينا دسمال برينا مال خراب وجيبا خدرتينا دبي برينا خد شدينا جيبا چاوي ركا قال حوان راد من ويل اخو ويل آني ربنا دمعك ويقوتنا دبيد ذكرنا شعرين تقما قزيكر قيرنا قو بيير حمامي رابقينا برينا بيير شبرا برينا ويكوا اخو بينا خب شاق سلامتي شولغو چوجه خرابقينا بيسمنگز خبيتي مسرقامش رابقينا كت يا خاوي حاج باي فلقيتونينا هلابي قوتنا چه قوتنا جمرات بيجاد ذكرنا دمعك ويسمنگ بيير حمامي رابقينا برينا بيير شو برينا ويكوا خد بينا خب شاق سلامتي چوجه رابقينا شعري خبيتي مسرقامش رابقينا بشيدان قال لي كرقيرنا قو ويل خيل ويل اجيتو ويل بليندار ويل بيبرا ويل خيل ويل آني وين دماغو بيقوتني دبيد ذكرنا تسير بقوجا كوريو بسيدنا قال شارك القرينة بأخوانجي حسيب ما بيتقراني حيوان اسبي بين قارب قرينة تو قهوة كشير وشكر جاب بخراب كلينة برد فنجانا زيرينة بدسر تابلا زبينة هواي قيزاني خورتاني البراب بخوب قرينة تسير بقبيس بنجي القوة منين القوة الرب جورينة سبب يشالا بيتا بيشا ترتالا نفت قرينة قل فوز قواجه دكش برخة خورتينة تسير بحيفا براي خوب دستي اخوالتينة ويل اخو ويل خيلا ويل دما كوبي قوتنا دبيت ذكرنا تسير بكافي شبني مع الخرابو شعري قهوة قشير وشكر جاب بخرار كالينا برداو فينجانا زيرين دابو سر تابلا زبينا بيسو شعر هواي قيزاني خورتاني البراب بخد قرينا
سير بقدمات بس من البراء بياخد قرينة بياخد تولخان الرابق هنا تشيل بوزاني تولي بكشينا زين شامل نعمل بينا جماعة ديار بكري ده بخينا رمان وزر زنگ راسي لاب چكينا سر رميم وبقى تو برمي 12 كيلو جداري قرقينا تجاه بخورا 12 رما يدك بينا بكتب برتنيا حيوينا بقوتها منينا بقوتها رب جورينا آبه تسمى بيچاي بيشتر تالانه بيره بد قرينا قال پوز گواز يدك جتر بسم يا هدياتنا بخونا حرد مزمرين برايخ الميدان الكوينه ويلو دماغ همه موسیقی واسمه گلحو شاره واسمه سگلا ویزه مال خراب و چیل بوزانیش تولید کشینه جا په خوراتین جماعتیار بکری ده دخینه زیر شامل عملتینا رمانه وزر زنگ راس داد چکینه سر رمه موقع تو برمه 12 کیلو جداره گرگینه دماغ و شنگینه زنگیتینه یا الله یا خودی سلطان براشت ایمان با قرانی تینا خبردار بخیمه ابن بریا جلینا راس العینه گدیگا علی روز الفیاری بیت الخدرش کبره خدر بکره ویدا پیا اسوار پیا قرت یاد بینا دما خو پیراد گینا چاوی همه موسیقی لرد مینا نهری چیا کی سوار حیوان اسم پین کار بینا ویل دما خو پیراد گینا گولو برا تور برای خل دورا برینه خو گارینش کا خودی برینه تکی وکینا گولو برا تمی ویسه تعمل تبه ورته واناش دنیا ما قلینا برای بچول سرور توجا وانا بمینه گو خودی برینه محرس لاوش علينا ناوي اسبيوان ناوتاجين سميوان اسم كودين دل وانا دل قامشين گردن وانا زرار عيدين گوي وانا كيفشكين هبرازات بزين برجيرات خوارين سر مرودات كنا قيرين قوتين نام دل نام در مرودان نامينه تو سير بك تم جار الحافظ يا سواري حسنين ويل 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 اخ ويل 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 خيل قال حوب الشيطان قال لا وصار فنان تبقى قوبيه ورد ترسينا بقوة تامة هيا رب جورينا برای تبیس من گر رمین ناشخولینا بشبا شب قلونی وانا هلتینا داتینا ارتاخو وزینا خبردا و خیمه بنه بریا توراد جیرینا نهیری میرکا الحافیده سوار حسینینا تو سیر بگا بیس من مال خراب و سیردن گا لیکر قیرینا گو که دیتی که بینایه زهر کی فنان حمی موسیقی ولا ترش و تالان المرو بستین مرقبه که وصل رمال لیخد شارتلیا در بعض سر قرفوی زازینه مروچن پیای خو پیرا داتین حیانی مالا ویدشین الله و اسمنگه تو دیر بکمال خرابوش برای پچو راد بیت تو هر منه تو وازاکری تو سر ورتو جاغی مالا بار خوبینه تمی ویستا مستبب کسی رمک شغلا به بختینه بقوتا منینه بقوتا رب جورینه سببی چالا حمه باسمنگه گل حبرینه حمه مستکی به مال خراب و بخونه برای تر میدان الکوینه ویلویال قوتنا دبيت ذكرنا تشير بكبيش من يواجع كورو شبا برخوادك شينا حد ما ذنفتنا ذاتنا ارتاخو وزينا رب بيشبت وشيت ياخذ بريخ ورا دبيت ذكرنا تشير بكبيش من حد ما زاب خونا انا برينا برا كوينا حمير قالوا دري امري خذ ابنا دبيت حيا شباب حمام مسكي فرایت حتمی خوش بخینا دمینه غیر خدا چرچ دوره وینه بقوم فشنیا حجب عمختر ملاوشی علی فنای خدایینه ثم تجار الحدي أسوار خس فلك فال ويل آخ ويل يلو آي
كنيم برخاد لي مقلوة دينا خذي راشد مالا فارق تمامي تخراب كنيم دبرتي تو خذي قد مباقوتنا تيجاز مباقوتيا أزيدك ناقض لي مطامن خذ لي مقلوة لو بوارنا كنيم كلو دلالي كوس فيد لي من حالد لي مكنا كنايا فرام قاسك يدسيم ونافذ دسيم بخينايا خرام بربنا بابي ملكا مالا بابي بيس من قشي وحيدينايا بطيت وخذي قدم مالك فالي مالك مسنا مالا ملكات موت الجارة قلو بيس من امراض وامراض خدينايا وإذا يو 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 سبرات ليمس بيض ليمس حالد ليمس فراد بيجلو ويل ويلانية برخاد ليمس بيض ليمس ليمس بيجلو ليمس فراد ويل ويلانية تدينا قبضي قلو ذي بلنا قشترات شيرك قلو سميلا مقش ميلانية كوتي ميري تزقنا تصد دير سيف ودادا مبكوزالو دنيا لو من هيلانية ورود لادي كوترام بدسيم بقدم باري ناغا إذا شمر إذا قرانا قلو بيس بنجي كوشر بيس يالبنينا ما الخراب وقلو بيس بنجي دوز عشينا بيشاري لاني ما الخراب وشراسهم خشونا قسمي حي أرقاف النقلنا من توانا دردسا قلو لو من هيلاني كاتي كل مالي سبيد لي من حالب لي مدبيد زينابي سنزان دبيش مديني طلاب بينا قريب ذاكو بك سريق وشيب كثير البشاجة كملو دبشديني أمين بدستير دو بك دشر وزكا ذاكمنا من عجري فقال المالا مختار نور ديني أقل بيجي خبيك أغاكن بياميش خدا خبر ديسان شخوري خفاضي بالوقت مالا سيدال نور شيني برخاد لي مقلو بيش بنجيها حتاني دنيا خشبابك سكين تجارة من هذا دستاقلو بيش بنجيها عاقبتها من تمر وعاقبتها مش بزلي خائي حسن بالقزاء سبريلو مموزيني اشترات شمخ كود يميرتا برابيت بنجي ذكر باب بشار سبخوني قرآن بياشيني ولو دلالي كون سبيا مشتران قوزري مزراني دينا اشترى سوق في مكان من تغشام حالات ديار بكلو جامر دينايا ترام دستيم كشكي بقريج خرالو بردينايا ولا تخرب امراد خاد امر حاصل وامراد من خبالو بقدينا اشترى سوق دبرانا دنيا كيف مرا كيف من تجارة من نفالو امجنينا اسمري سليم بحيدان جاني بقربانة تبوي سبب قال لك زبوك الترجانة قال له جاني جاميرا جبونا بلك شافا داي كي دربش اشني لو خبردانا يا خي اسمر كده مش ترانا جو اسمر حيدان الو نبنما ازيد قابلية بندادا نخوش بحال بفايدة ما تبالا خبدي شفار وشرف زما ظالمي دري مهرة نزبرين داري هذا سيتما يا خي كما قال القلوة تشايف هذا الشيء ما الخراب قالوا شامر
شابل أي كلو شاري أي تنا أي حق الأبوي شاري مرزاني بيات شامي رشوبلك ذكر أكل كرنا شهر شماك ديار بكر جوردا سردا بردا بقلو سربريكي أي أدو أي خلو بشا أي أتمنى أي اسمري أقل معرفة دنيا لقى قلباتنا مال خرابي أوري شافا قنياتي دلا بسمنجي أشاري دد صاج دريبا بوش بيه فايدنا تور رامشاني قل دفلي شكري لياناغي وحمدي ترزي حاكم شملي دا عربي المكرمك أوزوزاني جوريني شنا بشنا كيف حنقو الآخر دي أي ألو منو أي أتنا أي ظالم دينيتو دين أخو دين شامي ترشو بلك تبكلي سبحاني كلك الظالم ليسبت مال خرامو كلو أكل شي أفزي أي رأماننا أي بس كلك خبز خيني بشتا خبز دري بردرقناي مال خرابي فصاري بندي مربنيا مالا روحانشتنا لا تشاوي حل منو أجالتنا يا أخي أخلو قدي وأخلو قدي كوا أم قدي ظالم ديني روكو تقبو مثير مديا شبيني بيد شبين بينا دراب شام بدي رشاب لك من هذا كابلي قندلا الخبنا خدي يا أخي لو خراب ذي مزارة لو كبري أبري خراب لو كوك دي تاوس شبيل دوسي قاسي لزبريها جوت زلنا مكافنا جوت سيمي وارتميتها دخات بغسي واحمد بقي ذمي وذلك مليها قد يونا ولا بيس من فنا جوت غالت ريجي ديار بكريها حيا سعال شاشيد وشبيل قاولا بقولي ذالف العوكيني جامي شغلي ايجي واخرب ما خاي لو كوك دي مشترانا قوت ترقى مثلا لذكري دشي الولاتي مسر خزيها يقيزي كردستاني فنا برجلي قالا رزيها مالي لقوي قندا بتبليني جاد حاسلي الآخر أبو يا خي مرة بني سرام قوت ترقى مثلا لمك جوت زلم مقافنا جوت سيمي وارتميتها دخات باسي واحمد بقيها قدي قالوا ذمي ودادي دي قالوا هذا كمل اي خراب اي خراب يا خي لو كل قد اشترى بخمسون قسمي بالنبي قرآن بديني ما نشترى بنت خرابية لو كنت غيري خقري ما تدري ما لظالم ربنا خذ يرى مرة هي اشترى شوم خمس من قد دير سي قلنا لقنا لو كئمنين آخر جندنا في ايجل واخر ابو ما يا خي بدي خراب راسي ببذني مزارة ثانية لا كقدي أنا على تبدشني قد يشيخ ملا أبري أخذني خراب خير لو كقدي أمو ألم تبشني شيخ ملا تمام بري ألو أخذني ألو خراب ما خير داي بابو سيدي أزغ لا وقنا ميري كشتني أقلني خبستيني مسري أمير رايشان الرودني مالا بابي لا وقوجا جفود الأم بدني قد يوسيدي أزغ لا وقنا ميري كشتني أول قدي مشترى نقول ترقى مدل علي مكا جوتي ذر من مكا فنجود الشيبي وارتميتي أنا خاد باسي وأحمد بقي إذن مئبدا ألو أخال كتني ألو أخراب ما يا خير آخر اللي ورلي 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 دور لي ورلي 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 لتويات انتهالي حفظ الابو يشاعي يقول شباب بياقي زامالي بوكا مال خراب وبردست خاصي وخزورا زبو ما زابي مال خيل برمالي قالوا مني بقوتا اسمري وز بقربان توي قريداني وكوفي وياتلتيلي برخذ لي مقالوا توي بيس فنقا زبو ما غاتو بياي خانمانا وويلي
من ابقادك شيء كرما لتور قاسك جدر تدري رزي راروني بتلي بيشي بعلموبي شيء بكمل حماصر بيشي كي اخو قلو بيش بقدر واني بيش ميلي قروا دلالي قوم اشترانك واشتخيدي ما اشتراتو مالي ناكم أزيل ملبوه خلي ولادي تمام راكب تدين خبز دوس وتجمنا تمام لتشاكم اشترى صوم ومشان دا قسم بنامي قرآن تجار فان قوتني تدير سيفن دا جبير ناكم أزيخو مزوزاني جاري زوزاني شير ذات الميد مال خراب ومندلا سرد سيخو لباكم دروجي نار قندي مالي فسار شيطانا تمامي خوراكم اشترى صوم ومشان دا قسمي بالنامي قرآن دلهم خراب زي سبت سبت سابي دا شاب بريد بلهم شكري سميرا صور نار جبك مو قوتنا تجمرها ببيج تجارة قوتنا تردنا كم قلو بيسوين مال خرابوي أزيج ترانا بيجن بيبقت أزيب تلي بيجي بالمو بي درمان اسم بي لطشينا كم لولو أزيج ترانا بيسوين مال خرابو مالت خرابو بيسوين درمان اسم بي لطشينا كم أجي ترانا بيجن كرازة تجارة حنا ومال خرابو دردو درمان تلي بيجي خوي بالمو بيناكم أذرام دسيت بقرم اسمك مال خراب وقاسك ولا تيم بقرن وشفيني بيد وشفينا ضاجين من ياتاغاكم أذر بقتيت وخديك هتم بيت شبنجا زي تجارة قالوا باسمك درديت لي رضي دير سيكون على جبي لو صاروا لو صاروا لو صاروا لو صاروا لو سوارو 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 دمان أدلي ضايق أخفيا وبتني وأخيف برخيم وأخوه سبي أدلي مكيني كيني ما تدينا خبذي عشيرة ما الذي بما على سينو ما على فار ما على رمي تبي عشيرة ما على خذوا قريم شاورق قران ثانينا عشيرة ما ذي بأمريكا قوم اللي زمي أخو خيدين هاتن لزوزان سرحذي لهيش يكون مذاننا تكا فياقي بشينا بأمريكا تكواتني هاتن زوزان مذاننا قولي ذا ربني تنزاني الدوران دنيا لك هم برخيتهم مشون قسمي شون خالي حياة لدوران دنيا لك ساق وسلامتهم جوجك أخذي جوجك خذرنا خل زوزان مسألة كبر كوجكنا أجرينا أجدي ذي ساي خرانا شيرين يا خاي أي خاي أي لو سوارو أخلو لو سوارو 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 بيد ما ندري ذاك أخفي أوابتني ماي بالخير سبيع بيسبنج بيقوتني مجوا مجرينا أبياجي خش أمريكا إذا بشينا شكاب شقوتني ذانينا رادب قلم دفتر إخواتنا كاغد قدن ويسين بسبب أمريكا إذا دشينا لا ذبي وارتقوتني لزوزاني مداني ذبي اللهم أمهن عشيرة مالا ديبو نجا قوم اللي خيدين مشرفي وغلري ولاتي وتقيف كرياتي لزوزاني سرحذ ليش أكوني وذاني نبرخوائي دماء بكاغدتي نفس شوكا أغاي خذاتينا أغا كاغدا بيه بلندك وهذا هنا قلم دفتري خوتيني كاغدك دني هذا الميسينه مستر هذا شنيد بيتو حرجي ربي جمال خراب وبراسا لا وشال دايقي جأر وغاية بشيني خلي لا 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 لو سوارو لو سوارو لو سوارو لو سوارو أخذ ما نذلي ذايقا أخذنا من بيا وجابتني ماي لو برخوي أخي قد إذا ما بيقوتني أدبيذ ذكرنا فيا دما كاغدل سرشوكا خيداتنا مزن ريسي وسريخ بلندك جبايرا دبيذ ذكرنا دبلا ما ملكي لك قل جانك جامير واغا لرمان بجنارنا حتى نسالا وسالي مشكسي ردايا جارنا شاذنا
تو هر جاغای خور را بیجا بذکرین اگر قبول دکبرا بکی گاوا کنا که حس کی برا دونزه عشیری اخو هلی نجیه گدود اخو نمین لیضای آخی لسورو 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 أخذ ما ندري ذاك أخونا من بيا وابتني معينا أني أخوي أخي مارمي إذا ما كوفي إقوتني هذا ذكرينا شبي الراد بدست يخلو ذوي خذ خينا دونزا عشري خبر ذك حزار بين سوشاق ما أخي خوتينا ذكر اللاسين ما يسمع هذا الكدي دركاني تورجوري كولاني الرزال في عين القصر باخم شيء لقزا بابو وشيا لكم شي حزار بين ست فيايد الذين نقابل خياس بضوام ديديك يا شبكاني بهذا شبيل وجبار خذ هذا دايكا تقيكر مدي برخي مكدي حزار بين شي حزار بين ست شقماقي ولو جبار خذ هذا بلا ذكر بقصة كوزي كافي معارسك الكافري أسر بشوقة كتبر والمجوعة تبني وابيت لهذا الراس ميدان شرديت لبابا شماهير وجفارة خذيذ أبصري بالخيم الصافي كرياب ما خي أما سوالو لو سوالو ولا سوالو لو سوالو لو سوالو لو سوالو أخذ ما نعدل إذايك أخذنا من فيا أوجع بتني يا أخي تيلي حيران مسترايا نقوي وتمرى صار حدي زهد صار لتناتي تشكي مسترانا قلت مرة صار حدي زوزان صار لتناتي گردن ایلی فنان گردن قاضی بوزب جوی فنان کلی کوانی لمتنی فنان کاغذی دست کاتبای کلی پیج فنان حبر قلم ایدران هول فنان حبا مرجان شورت سوال سوشنی خال فنان کلی فنان و بوستانای چاله رش بلا رش کل دای تو سر بگا کول زیر حضرت پیش شاره و حمای شورت پیج امنا قلشی نبود نجس روز سرمایه امر مسجد کرتی لیل چنام پیدا به دیر سے گندا دارونی هم جبون اتیلی اخوی آسانی گذرا و آخ بکم فلو كان تبرزي وزي آخر كم دورانات الدنيا في صدر ذاته أيام الظلم دارناته اللي لي ما خاي قدينو قهوة الزمر ببيجن تيلي هذا شو يتم ببيجن تيلي كيف أنكر ببيجن تيلي شري مدانة برطوان شوني دا ببيجن تيلي دام الشداراني دار بس ببيجن تيلي قهوة بريخة ببيجن تيلي بري مدانة قبل قبرستاني ببيجن تيلي داني ما قبل الرش طاري ببيجن تيلي سوالا كنا كذا ببيجن تيلي ترخينا مندا ببيجن تيلي تيسر شاوي ما غشار ذكرن ببيجن تيلي بشتا خمدا ذكرن بيجا قيدا شور دا صالي بقارو بخيلي حشالي دا بدل كادلي مبوش توزا خشار مسكيني حرامي ميري خراب رابو برديلي ظالم هنا المدى برسل بيتويا دا يقب شرنجي تتن تيلي تيلي أمي يقبن زرابي شعبي كل بس بتيلي شابن دريجة فوركا زناب قنديلا قردن زرابي جيد عيلي كل سبحانه تم جارب لك شعبا مكي خوالي هاي ظالم يسال حسالي تمام وحركوني مثل ما لبابي تهب الدجبنا رامشانا قداني عسل كل بردي اللي قدي بيسمه يسال حسالي تمام أجر رامشانا قيسا دخال دخاري بيقاري مسكيني حرامي ميري خراب دا قدي أدل قاوي تناهيلي يا خاي وانا زعبي بار تيلي حيراني مار الرول وما مغربي إبار الرول وما مغربي قدي صراب الدرد خلت مال حالي تملي الدنيا لك شافي مجول الرحمة خذي لشيري لشمايل لقيتيا فناني جارة خقر هذا اللقايدة يهي بقمانا من ربي جوري ميلاد ميلا هيا مراد بيدن جانك جامعة رحاسن لك بوش بفايدة صراب بيش من يقول زراب كنت ناتكا كذا سيجر قيا ميردس يردوبك زوزاني مدرباس زوزاني ويا قاسك يروني ليش يكوني مال بابتيا لكن كيف حنك زوقها دنيا لك كيف أخويا عمري مسديك شال بچن تيلي سبيل شنام فايدة من دير سيد من دار صبر دي ساعة زمر ماخذ كم جبوانا تيها
إذا سمعنا جماعتي سمع لنقاته إذا كان قول شنجر قياته لتيلي أختي يا ويلتي يا ويلتي لي ما خير قدين وي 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 الزمر ببيجن تيلي هذا شوشن ببيجن تيلي كذا قرن ببيجن تيلي سري مدان بالتواني شديدة ببيجن تيلي دام الشرداران دار بسها ببيجن تيلي بريخة ببيجن تيلي بري مدان قبل الثاني ببيجن تيلي داني ما قبل الرشو تالي ببيجن تيلي شوالي أكرنا كذا ببيجن تيلي ترخينا ملتا ببيجن تيلي تيسر شاوي ما غشان لقرن ببيجن تيلي قشا خمدا لقرن ببيجن قيدة شارد صالي بقرر بخيلي حق صالي دا قدر قدر موشتوزا وغسان مسكيني حرامي میرے خراب رابو بردیلی ظالم ہوں نے بس تھیلیا دیا گر چرنگی چتن تیلی تھیلیا ہم نے گبنجراوے چاوے کلے بس بتولي كابل ريد فوركز أنا قنديلا قلنا نزرع بشيء عيلي سر حصاري متمام حرخوني مثل ما لبالي ذهب وتجول الرامشان جداني عصير كربر ديلي هاي ظالم يدخل جاي سر حصاري متمام جد دكتم الرامشان جيسر خازن دخار بيقاري بيسي بحلامي نمرد ميرا راقد يقول له بيخرج يد القاولي ما تنعيني يا خي ما تكلم هيك بطني قصة قدين وعزل ديار شهر ديار بكرا شود كذا مدي جواد قماندان دولة الدراويش كان سكن شهر شهر ذكرن بدست ابواب شمس دينقد قايشة جندر ما ذكرن فرمانا وينبشين آوي تسجاكو خالد وتنزاني حكمات انها تشتاج بيرناك تبيرات ذا فرمان جا جواد تو بشرب نار الخير خرج داغ البنيه كون هذا شال كرن آبین تیار وانی نخال حالت حاجتی تیار بلا کرن تلزانی و حیفا جودی تیاران روز ای روز خراج تذر کرن خالت بگیاد گولو لا اگر هون میر خاشن ورن میر دسبابین دبان شان سوستما لولا و اسمن ایرا هون من کشن ما امام رب اخوان يا ماس من يد زان ميلون هيب كشني سبيدي سال بيشا من هيا مريم واي خي لا وغا مشترى نقوى وهاننا وهامك بقول حج حمد بقي الرومي نكوى تبر شرع ديار بكرا شودي بدار ذاك واي خي تنزاني قالوا بس من يحيى جوات تياري الرومي جخر هذه ساجة تبكي خلا ديار شهر ديار بكرا شودي كذا مثل من ترى من بالا خبر ذا بس وني الفكري جامن بس وني الذي مسكان بالا خبر ذا جو تقومندان دولته رتبه بنشانه مزمون بس وني الذي مسكان سكني هوارا ما خذ جخر شهر من شهر ذكري بدست باب شمس ذكر قايشه جندر ما ذكري فرمانا ونبيسي وابه تسيابه شمن يمال خراب ودقو خالتو هتنزاني حكماتنا تجارة تشتاج برناكية تيبيرات ذاك فرمان جابه شمن يلكر خليج داغ جوات توبه شرم نار ابن يكون هذا شال كريه آويت تيار واني نخاري حالت حاجتي تيار بلا كريه تنزاني قلو باسمن يما جو حيفا جو تياران حكمات مثال ويسان خراج تذكريه واينا بخاخا مشترانك وهاننا وهانك بقول حج حمدي بقي رومي نكا وتبشر ديار بكرا شوتي بدار ذاكي بدينو قالوا باسمك حيفا جوده تياران قالوا هذه ساج تبكي
ولا تيمس فرحته ولا كورن ما يلبارتو على جمه شباب في شغل ديوان مالا بابي ترونش بنا ما لوغري خدا مشي ولدبو صبح در بدنا مكتبه إلى هذا شندا مالا بابي تبكي حبا شريبه تجار بري اخنا عدم لي لي يتيم أبي السلام بيتتشي ولا ديار بكر تشاري ديار بكر دو المسلمة دو أبري شواني هلا بشي ناديجك هذا لي أخوي بكل يابا مرق لاجة ترى بتزيام أرشيا بادم تجار راجع قوتنا من أخوة فيش ما نبأس واحد البدن عن كاتبه أشق آخران ودي ساتبه لا شينا ما أباري ختما من آدم لو الليل الصبح والسبيا ذيب حيرانات ويبجان البرشاوة بينات ذراب اشتاير حالي قالوا ايش قالوا شريه لما شريه لو اخريه لسينيه بسينه جيم الخراب والقاز قول بيقول شو شال تكماني ولا تأمس حد اللي بارتو اللي جمع اللي بيتاتي هلا بولا خفتي قالوا بيس بنجمدي تابيت جود اذن تهزر بعداي جود البيت توقاتيه بوردا ما قاعد مشاكل تشوفها مش مشيئة تسرشابي من البحر مرادهاتي ما الخراب الرواش فينا دفنان خزائي الملكية مش ما الخراب وزرقاني نقول ما يسمى فنان خزائي مشيري زرقاني قريدان دفنان خزائي الملكية بولاتي ما الخراب دمع تشقود راخو في شماني شد وحد البدنها مكتبه فنان قانونا دولتي دفارات لي امدات ذرات هايدا لونو كرو دلالكو سبيا بنا مستر أزرار اشتاير حانا صريت شايا ما الخراب واشترى صومو زوزاني مبشو دال بينقول قالوا الخرال برواري برببايا إلو چند ام تمام دشان خود قرين منا قرين تنابين منا بحر شال مؤلمة دا أجل ترى صومو شو دا قسم من بين أزرار داش تابي شابي خشترى قالوا هرش كل دايا دول الرامي شانك كلام دقا بيسمن قلت دائم يقول لي أنا أغي وأحمد ترزي دا حاكمي شملي داربي نابا جود أزر ما مكالو أزر ما مكايا أشتر رأسهم وقف حتى إن شاء الله سجى كيفك سجد استيقنا لنا وطاق ما سنقبري أحمد دليلي تقول سؤال زار بجود أزر ما مكيف حياني دنيا وشابان فناني جود كاري كار خزالة ريكات بكلا فناني جود السيري وارتميتي فرتقال دورتي ولا قالوا الخرافي صادقا سيدا ليبيا تماي لو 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 خير هذه حياة دنيا خشبة مجترى بين دليل صبح ولي صبح حاجي بين تزرار اشتاء رحاني يشين قال شريه لما شريه لو اخرين لسينه بسينه قاز قول بينقول شو شال تكماني ولا تيمس حده قالوا بيس من قال فارتو ولا مال خراب يشرع بخراجي ظالم ديني بيس من مال خراب يشرب وهي باصل بواساسه ترسل زمانك خراب ولا غضب نقرا زفات بكم في المراب بيجي قارداش ازيل قارن يا اشترى بيجي باجي لو نيتي المانو اسك مانو بهاري لبي بري لبي بري عبد الو قالوا باسمي لبي بري لبي بري سك مانو يو حيما میرات شواج خود دوری تو مال سواد بیل بودی شاچانی کابرشی چابرش بیشی که رومه داویجی ملی چپه جو تتاجیه که میرشی خزالی داویجی مرزی گلی گلو تو سیر بکل خارشی کنه مالا بابه
من ربنا خذ الضجال بها مريسك وانا هاي مال ميرات النزاني باسمي از خزال عقيتم گردن مزر شفری مدرجه پاره مکجه ناوا مبخندی زنده مبخازنه تلیا مبگسیل علی سیوی سیگولی سرنام الله مبونی چیز تو دینا خود دیر سیگوندی مدابیس و چهار عشیرن حالا بالا خواب دیرو چند اما تمام و به وقتی اما گویس من یسم لی خوی چپه بزوره لتر رجوع گنجه خلکی میزکه تو بالا خواب سب خاطر چند بدی من رشیا بلک دیر سیگوندی اما کتنه داوی بیست شان سریم آخای دلو الو هنی چیرو انو آخای از نبینی ام گدیانو الو سکمانو ماینا علی خزاله از بحیدان قالوا سبب تناني شمامه انا شمامه هاي مال ميلاد بالا خادم شمية شمامه وذاني حسيمي سري دچي دونزه که حالي سري تولي مجمال سواد من بوزي چاچاني كابرشي چاورش بيشي كرومي داوج ملت چپه جوهد تاجی که میرشی خزالی داویج من مرز بری خود من بیلانه بل نیچی روان خزالت بالا خواب دیری سی گنده عداتو سیر بکه جخینی محبا دلی خونه باشق اقیزه بکی ادخل که مهانجا باشق الرحمه ادخل دیما یا خی اندلی علی خزالی ما خی بنزر آوه چپل درجه پارکجه ناو قندیله سورة سور الروب خالي زي البرتابة لك روحانشتي ما قاسكي أولا لك لك أمروني اليالي مالي ما خاي أيو لو نيشيروانو ألو لو أسك مانو بهار مالي مداني نزوزاني جولي البلكة البلكة هاي مال ميلاتانيا سري برو برجلكا بمال دنيا لكا دروين قبل ما ببسمن تم جارا بوشمان تهتي ذهب تبالا خفض ميسبن يدتو نفر لتناكم بلكي هيفي قمانا من هيش خالق عالم الرب جوهرين ميراج الشيخ ملكا تسير بك باسمن جمال خرابو تبالا خفض بلكي باسمن تقربك حسمي خوي سريد چي دونزك حيلي سريد تولي بالدار بهار راب حاصلي الدوي حشي لك ما خير دلو الو الو اسك ما الو ما خير لا كو السريع مبحيدا انجاني مقربانو يا خير گهدار و تماشاوان عزیز شکرم آخرا اندام روپلا ما ببین ویدیو ما و عجبینن اول بنی ویدیو ما آگاهی خو بنویسینن شنها چه برته کلیه و گلک سپاس خاني وخاني خاني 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 بكل قراني درد بي درماني تراب بيشمني مال خرابي مجدد ابرين داري مال بابي من ماي راب بيشمني مال خرابي خبرنا بربختي والي واني هقل بيش خوب يقافا كنا بيمي خبابي بربختي ميلي قرد شوباني هقل بيش خوب قافا كوب يقافا كنا بيمي خبابي بربختي مشيري ازرقاني واي اخي اگر قودي الليل خوير ربني وخيري يا خيرين از بيج مالا تخرب وجاي تكور بدر تفهم كلي تامور بسيف يا مالا بابي من هبون تدينا خدمه شبنيا تنبون دشت زوزان مال خراب ولتي ماري واني اشترى شون بوم بسري بسر جخرا باسمن يا ببرا كنا نزانم قالوا باسمن يا خونا وانا كيتا كان داي اخي واي إيري خاني نخاني ربني سبية دينا خذ يا زمي سبية التي ماري واني ذكتم دلع منو ترى سبية بشمكاني ورتاني بلا باصريب ومن بالا خبر داي سبية مال خراب ودنجي تبنغ سواري سور بوزي خراتشي او باني دش زوازان تفلاني
من بالا خبر ذا اسمه مال خلاف صالح ومحمد الطائب الثاني وحسن من اسمه مال خلاف الحرب لا يشتنت زين اخذ الخرات الرسال الواني هذه شو مبيشي مقابره ومقاقيب اسمه ونقشنا باسمه حياته والدنيا تنينا من التيل سرتيله ذاب والي واني ناول باسمه ميلي قرشوفاني ناول باسمه مشيلي ازرقاني من باسمه بالا خبر ذاي تدين اخذ مدقوه باسمه مال بالي مشى ودان كوني من نالا كون ذاني يا اخي إلي خاني خاني كلها فرقراني درد بيت درماني تصير بقميص بنجي مال خلافي تيل سنتين وتيل قرافة ذكري حكم ما تامد اخواتي بيسوني اخونا عكي تاد بيجي قلوا بيسوني اخونا فياي مال بالي مكاني واي آخر مال جنار مال جنار مال جنار اللي حليم جاني فالي لي فولي سريم بحيران ترجاني بقنجالي بقرباني حليم جاني بيش بني خذ الامال مجناري هولي دي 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 اللي ماله بياجا برخي ورطا واري موضع جام كاني شو اللي فنجر بياجي خذي خيري خذي رع المي من نجمها هولي الاربا من هبالي من يبخل نبرا جام كالي الاربا المبالي حيامي لا برشبك دسم البني سيري دوي من خال خطي قرد ناظر ليجي الامام كتبالي بلغي خذلا دير سيك ونداد امر نبات لي رزيل كالب لي قتل بازي ماي اخي يوم بيزون بالباقي عادة البحرة لنا وقان دار قاتل ما بشخانا سويرك هوا لوقر من مبرسين جزا وجرمات تشي عزيبي شبني ببي مالات خراب جزا وجرما من الرامشان الى حليم جانا خو كرم كلي زعلمي بابي شكاد قلي مكري لنجي مبقيد دستي مبكلم شيء سوي مبللي صديق دار بصديق دار بني لنجي مخدي صديق دار فندقي جزا مستاني سب خاطر الرامشان حليم جانا مجرما متنا جزاك هولي اللي مهندك يا خي Kaya
قوم ذكيلك أكو دميرة تبيرانك واقلي قوتن وأقصادوني أدب دزت من شرولك وامير خلادر كمنا بيسمي ولا دخلي بيلي أخذي يستوني أقل بيعلي خبيك أما كنت بيا أمي بريخون ولا دي قربة بيسمي لخورا حرشون ما أخرا وحرس ما يدرسان دربات قلنا ورسيرا واني بخي آخلو إلو الملواي وخي دي البرائي مشترانك وتلوي أدميل دوراني بين كبار مزرعة بشتاي قليل شبلا بالرحاني خلقوا بالربيع مبدينا خبر داي كيلكا خدا كيلكا كوتي ميرا فزام الزرقات تشابي الرشو بلجك رادا دزاني خي بين زرع بين التيا غفر بها نوري بين تزرع بشتاي رحاني تير أبيها تنبوري ما الخراب تدينا خذ في اسفنجاي شد قال باجر مثلا لسه سرا شد يا بكري يا دباجو مو يخش من اميرانو اخي ما الخراب بين ريال ما نصار مو تنزل تدارك يا خوك اموار من بالا خبر ذات في كل خلا مسوار بين بري خدا باجر مثل باجر ادي عارف بك اموار هذا بقيته وخذ ختم بيسمع دماغ ما الاسوار بصبر كتيا مقلي برا خذ صعد الزان وفلق شرخك هذا ما الخير ابو بيسمع ما الخير ابو شغل ابو بين ريته شيء انك اموار هذا بقيته وخذ ختم جوابك النفخيرات بدربك خزاري بس بردار بدن ابو بين ريته اذا بيساعد انا سرعه يا عربك اموار فلك ما لا تخرع مقر وبشفلا أكد تعمد مدرسة مقر باجو صوره أخش مير باجو يا أخي ترى ريم مقام ديش مش بو ولا بابي نريد مال صوار بقلو صوارك يسقى مير خاتن هذا بدأته وخذ كتم قالوا ثم تمجار صوارك وفند فيا حرب أخي مع الخلاف ودم جمال صوار بنا خون قتل تمام الخرات الرياض ولا المال صوار بتفيكم يا خلام بري خدا باشر أدي بكري جابك النبخين المغني برا خد راجد دربك يبدأ سبردان بدنا بابي نوري يلو جبارة خد هذا لقد قابس أنا ولا بيسمع المعارض قابس وذي خرابك بري دانا بشتار شريع الصوار دباجو سريع بحينا يا خي يعني برا بابي نوري جمال الصوار بقلوا صوارك انشقاز نازك ما خلا قلوا بيسمع ما خراب وتلو عشر هذا بقيته وخذ كتم بين بارين الإزراء صار حال آترني دماغ مال صار من سر صوم كتي قافل قضاء بسمي القانون اسمته كرم هلا تينا خذ بري خدا ابو ماجر يا بقري فنان يقول زبيت وبعذر كم حرم من زاني وبابين رياض شد يقول شنو ايدي فنا كرم هذا بقيته وخذ كتم قصك يا خداني خير سنين جابك البار بجد ولا غاشا وفي الأعراب هالرصوار أخا بابين شلنگ شابك سوار سوار نگاره يتدين أخذ ما الخرافه لا تما تجار بشي بابي بجواغي فورتانا لا زنگلي حربي أسوار دباجو أسري بحجام يا خير أين من الولاية يا من الولاية هيا من بين بابي بالا بقي من حزر وإزراء بكل آية تبيبياي إيش المكان كامل يا حزروين جود كان ياين هلا بالا خذي مثل الروح تنزل قرأت تنزل جود قرأت يا هذا شو بيشاكم شير خفتانا يا دبرشاي من يقول مالا وخرابك الوجه إذا تينا شو قرأتناي قوجا تكون مجوذاتنا يا سيقاميناي إيقامي بيشي يارن دنيا
باشین اوراق بار بارمی حزار بسمی ادم فی امیر بلو آخ امیر مالو امیر بلو امیر مالو امیر بلو امیر بلو قدی کمی باشین اوراق بار بارمی حزار بسمی ادم فی كذا تنجاب كذا جميل يا خميني هذا خرزاي ببي ما تخرب دست باب بارم بجميل حزراي كرت نامي قاي كان جمياي للروح دانز قرد دانز بري بدان دوالي وش نبيا ايش وشاب لوري داني نسر عن يابال بارم بجي جيبال هذا شوتينا قوش ما بقاتل يابان سيامي ابن آخ امیر مالو امیر بلو امیر مالو امیر بلو امیر بلو یا خی از ابربنا بابی بارم بگی میری حزوی ملو الو عالم لو یا خی مثل الروح دانزة قرى دانزة تينا سيقراني تناي أنا شو ما بيشاكم شير وخفتانا جيب برسيناي ما قمالا وخراب جويدا تينا شقراتنا قو جويدا تينا سيقامينا قاميا بيشي يارم دنيا قاميا ورتي جمال دنيا قاميا باشين وراقب هذا برمي حزار بيزمي ما فينا من ابنو آخ امیر مالو امیر بلو امیر مالو امیر بلو امیر بلو قدی جميع باشین اوراق بابی بارابی حزار پیش المرینی ادم فینای کسی تو نجابه که جمیل آخی میری خرزای رابک هینای به جمالت تخراب بیس بگیم دست بار بارم بگیم میری حزرای کسی بله بیدان دواله وش نبینه إلو باسمي مال خراب وشوشاب النور سرعني بابي بارم بقي ثانينا قوشت موافقات بي أسياد الشناوتنا من ابنو آخ أمين مالو أمين ابنو أمين مالو أمين ابنو أمين ابنو يا خي أزي إبرابنا بابي بارم بقي مني حزوي منو إلو عالم لو أما أنا ما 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 أما أنا ما أنا ما أنا ما ما خم أنا ما أنا ما أنا ما أنا ما أنا ما قريب العلمنا تاس الراس بقلو بيسوي بنا باكي بلا نخي رابنا زميسوي جيجود بالباب الشايدة نذخار نذمشة تسير بك قالوا كفي ذا سرسال خيو قال بري بابي ذا شايدة نازل ما شوتي تاسوانا وزر ما شوتي اشترى صوبكم شقاقكم عن دار دولتي هنا تمام يسوي لقال شباب ذا شاي سكني هوار بنزل الرسمي زخور راس الام لخيه أما أنا ما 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 أما أنا ما أنا ما أنا ما أنا ما جرنا علي شتنا ما خير قدي قالوا جرنا علي شتنا زخيني بعد الشعب راكب الكشك نبينا كسقل فرنسا ما كنا أما أنا ما أنا ما جرنا علي شتنا ما خير قدي سبي برانا تصر سبي بنا باي منو المالي تصير بك بخذي كيجو بسمية ذنبا بدر شايدة نذمشة نذخارة هاو كذي قالوا بسمية رابية جادوات ناليو ذما بريبا بدر شايدة نازل مارنجي تذينا خذي شقاق ومانذاني دولتي سكني تمام هنا تمام سكني سلام لخيه اشترى سوم بري فايتنا باب بدر شايدة سبي سمية ذاني مالي
تصير بك جوتي بك يسر بخيلي دركنا بيشي مواخي هلا بالا خفدي قلو فبلا نشكري ذان بالا خفدي بجنو بالي امان مان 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 مواخن ماين امان مان مان ما جرنا آلي شتنا يا خي قدي قلو جرنا آلي شتنا جخيني بابد شاي كسنا بنا البرنس مواكنا امان مان مان ما جرنا آلي شتنا خي عسكري بابي خالد كجي مسيقرانه جنداني تذينا خلي هنا كتنا بحرواني بيس من يمال خرابو ملايكتي واسمان اشخراج في سلاتي ولا ملايكتي واسمان اشخراج في سلسلاتي لو بابو جمواك لو بابو بسامي سبية تصير بقبل ميدان سبير أبصر مكدي قالوا ثاني قل ويلان من ما يصدق قاضي هلا تدينا خفيفي سبية ما الخرابو قالوا خانمي بسيدنا بعدك الكوزة ليه قلازي ويلا بني بريد سريق وسوان شري من عسكري بعد خالص كي مسي قالوا أنا باسمي أرجع باسمي أرضا كافري ولز بشام صلاة دمشق كاتيا قالوا باسمي كافاني الزوازي لو ميلو لو لو ميلو لو ميلو لو لو بابو لو بابو لو لو بابو لو لو بواك لو بابو لو لو بابو لو بسامي يا خي يا بابكي وي بابكي الحياة سنور شناي ثيابك راي شوتي امان امان لو نثور قدي تبيقني تصير بكبر وجمال من لابس صاري لو كوي لا دخون الشالو البلبل قد يوكا غزال وبيربيو زار ما خاي لو كوي قدي غزال لو ما منك كان كاتي ستلا فناني شاي علي بالو بس شاود يا مدينه مسالك بيربي ملو خار ما خاي اخ ما انا ما ورقديو لا كوي خزالك بيبويا ملا نبون كديني ما خاي بالدير سيدنا على الشعب باليا الشعب لا كدير بي تخير نديم يا خاي ايوه وي بابك المحيان سرسراي ديار بكراي شوتي ورنشت امان امان لو ترمش وام لمني برخيق دياي قلنا مجداري ليموني تقطني غاي تتنعي سامسوني تجيه كلين لو قدنا لا تقدر مشوار برخيق تسير بقى تنجي كان نارنجي لسر ناتا كبر وعضلا أبو عبي ربيو أتش بتش ومواخي لا كوي قلي قازن لو مازي منك تقوشتي مخواري حستك اجهاني من ربنا لو اشر مشوي خي برخي تم يعمل الدبات النزانش كي مكتك بسرت الاخوار ميلا فناك يا علي فالو سمدنا نتعلك من لا تشر مشوي خي
قديود درس بما قلوها المايا شهدنا بذكري قد بسراي للظاهر بني اسم مشرك المشيب قال كيل بقوم لسنا كامري سال الحوشة كامري مرتمان ظاهر بني القرآن سرطاني لا بيلو قربينا تومتي قابس بيا مال خراب وسرطان في بوري بطرائب سيدنا بالقري کو فرد مالت خراب تلقاس فتن مسفار تدماوي أدواب الفتش أصاري ودوري خداني كجو شابجي من ولادي دول جوان يمير سمرا قصولنا بقو بستاي واقعي كل رقاب يدكته أدب جو تقولي تومتي قابي كامري بلي طارف سيقو غيرنا جنيان سليمان أحمد تومي حسن على بيت شعب منه حيبا منا لكشتنا شيران ميرا حيبا مدين وحيبا بسمي لقار شيء من لا بكر نشان لا متى حبيبي شكرا كرم يقول غالي شوهاري بسونا قسم إلى راس ميدان تكوشني تجار تزمان جيه بنابي لا جابك النبخير واد يبين وسيروج سيشبه أرز عياني مال عمر لكابيا بيراني شابي شيمانك يا بيانابي أذكرم بن أما خمال عمر بقاشار ومير بفرار دولة من شار تضايق قجران وشير بازان بابا قال يطريقونا خلف بقلب بلا وتبنقي دست خداني تزمني اشالي قيم بالي بنو ذليخن سوستما جسكي خدا بيني قل داي مارتيليا لشوفني جبالا خذ هذا العربيخن أما نجبري ذباش دقا شاغر ومين فراري دولتين بالخمال عمر بجوك مدري مرابون رانا بنا مريض جان في ذا مال شيخ بقوي غير فين واسترى قلت يتركنا ولا عليها مين ببي ده حال جنيا دعوة من دعوة باربوني بيعلا هاي المايه بشيلنا بالقري قول بسراي للدائرة بني اسم مشرك لما تجيب قال كلمة قومي لسنا كابري سال الحوشة كابري امرتمان دائرة بني باسمي والقرم قبل تجي عجلي سفتري سليمان احمد كومي حسنات القرة للدائرة بني بوال كذا اسمي قرب والخيقين شره أشياء باسمي القواد بسراء إذا دايدر كشامل تلاوينة تهلجنا بذر كبراوي ولدائرة بني برادر كشامل بذورة لنقي عشيرة مال عمر جخورة تنبقرة بسراء بقول فرزنا مالا بخراب تلقوا أسفر زنما أسفر زنما
أزماني الفتينا أسواني والنور خلاني كشوك شابلي من ولادي دورد جيور دمين سمرا قتلنا بقوم إسرائي واقري كل نقاطي تكدي أذب جوتا كل توم انتقامي كابري بيدارم شقاب يدنا جنياد سليمان أحمد كومي حسن على بيه الشوام منا لحيفا منا لكشنا شيران ميرا حيفا من ديل وحيفا دكمنا ولا نبي شرقنا كلام يقول غادي شو خارب شونا قسم الراسة ميدان تيك وشري تجارة زمان جيه بنابي نبي يسيرون يسيشبع الضيان مالا عمل لكم يا بجاني سبشي مالك يا في نبي أسكرم بين أنبر خمال عمر بن قاشار ومير بن فرار دولتين من شار تغاية قجران وشير بازان وافاقني طريقونا خال ما فكران فكر الله تبقى لسته خرداني تسميني شلقي فليخ بابي من وزليخن سوشتما جسكي خدا بي قلداغي مارتيليان شابني العرضيخن أما نجبري دفاشتا قاشاقي ومن فرار دولتين فالخمال عمر بجوك مزري مرابنا رانا بنا بيت جاف دائم على الشيخ بكم مايدا وجاء تكون دمات ولا تأخذ بنقل خان شري قانات تبشامر كوكي قانات تشكسين دقانات خذ مكة شابلي خمسة من أما حجين تنزاني حتى روزي فلك تم جارا وكهردانين فلك بابي كسينين جباري حياني سبيجرا كسينا أشخلين درابي حسمي هاويني جيو مكان تسر حدا ميرگشي من چم چاب كانين حسمي زرسان سگنا تقوى جميردين وجا كورة الرابة مردست أردابين خبر نسر وجا الشيء بادين بلکه با خودی دار جاسی به بسوی مراد خواز حاصل بک مراد منو تمام توای بقدین تراد بیج حافظ به مردین وجا تکوار به هلین خود چه بگه قارشی به جنبال تم تلام کجی که لبرچه کلا کورو لحافظ شانشینه تو دینا خود قجی کمال خراب جوار خود دا وجا کورو حتی زمانی تاو دکر دکول لب بله امدی خدا بسردار هلینه وجا كوري خذي مصالو زمان خراب دمرونه كتورا تصير بازي تقجر اباب جمع دلقاوري دراويني تبالي خذي قزي كذا وكل كابري هو علم هو علم هو ادلاج هو علم وانا نخايا وانا هو علم انواع ذلهم تكون من دماتي ولا تخبي نقل خون الشريق قانات تب شامرنا تو
که قانات داشت کسی تو قانات خوب اما که چبلی خوب شمده لبا اما که تو نزانی هر چه روز فلکی تو مجارا نابیه که هرسی ما حاوینه جیو مکانه تا سرحد امریکا چی منو چه مجاب کانین حسی میزرسانی سگنات قوج سویره که تو نزانی مالا تخراب گلو ویسوینی مال خراب و مشتران نگو تو نزانی اوی حد دل حد شواری چاوا جاردو دقتینه بشتا مریا چل چار جیاد دشکینینه اوجا کورو شانه ما قوجه فلکه هو علمه وهو علمه هو ادراج هو علمه وانا نخايا وهو علمه الو نزمني داري معاينا لملولو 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 لا هاي لا تيلو هذا قول دي دو ضاي خزلا بالشاله بعولي لقاوا كبابه تاسيم جمال سوار بو الا ما برازان سيدا بركته هذا خملي سعودا مالا سيدو لقازا مردينه ندخل سعودا مالا سيدو لقازا مردينه شافت لي اقري كل بكيف مالا فصال شيطان ذكر ما جا لكرين قليزا جاب دانا كافري كالحان باشا برف كلي فرقا عن تابي حلب مردين مراشة سويرك ملتي لقابة دور بابي تاسمي ذكرتن دبرات تيرا دركتا شفيق وشفون ولا فرزن عبد الباقي كرم خول غاسي عبد الحميد شير استبقلي انا ولا فيض برخيم على حاجي بابي فقي كلا ذكبري ما يا خي لا بيس بن جبرات تيرا دركتا فيض برخيم على حاجي لا بابي فقي كلا ذكبري ما انا لا هاي لا تيلو ذقول دي دو ضاي بالرسوار مال باب مصر كوري سوار بنا لوندري واج خطي عذابو كم بقافش برده لريه من اقرا توي خبر ده پیش باب يفقه لا دسته خواب دست داده خوب کر کیف هاد زنگ به جواب دبخی على سلامتی هاتی که مکانی لا دما خبر دابو پیشی لا دسته خدا بو دست داده خوب کر کیف هاد زنگ ولا وافد بخير وسلامتي هاتي که مکانی ولا لا تليا باب تشاوي منو ترى لا بل اقري كل بك ما فساد شيطان لكل ما
لكريق لذا جاب دانا كافري كالحان باشا برف كلي فرقا انتابي حلب ميردين مراشي سويرك ملتي لقابة دور لبابي تقرد بكسكين سكني والبيشي بابي تفناني كلاكي سكني والبيشي ولا كيف دس بدانا بدنا بابي تذا برينا بكوري خدار لدقا بيشاني إسقامة بابي تذانا شاري قامشي جنيازي بابي تمال شاي سلف خاني لنا وخلقي قرقين شيعي بابو ما يا خي واخل ملولو الملولو واخي لوافات بخير شلامت يادك كي مكاني أنا مارم اسمه يدلي مزدلاني دينا سبام اسمه قاشرين من خبر أبو خيمي ابن برياض شيرنا مدي برا كون فقرتني كون كيش كوناني تقصي سمان البنيني كصوري كعيشني كخالد كل عبدنا نصر رشد حمل أوكي تامور زيرنا دبل رشد بس من ينقل حق هذا الشيء بقوشنا دكو هذا قهاري زيرنا دستادا قبال زبينا يروجي فادار رشد بخزولا بما لا بريس بيد قرينا وين آگره جاسوين كلمة على باب الشاري لبرديلي قحوة ذكلنا جابك يزحمه وقال حوار سنة بمسوية مال خراب وبس الدولار بمال بريد بقرنا مال بريد دبي خد دوستم زكي وانا قول اخونا تدين اخو بمسوية مال خراب ودمك وجاب يزحمه وقال حوار هذا سنة تصير بكذا اسمه مال خراب ودمك وبيقوتنا بيد ذكرنا قحوة البرديري ذكلنا بصورة الراس العيني لقي دقوا على الروز الدياري بيت الخضريش كابري خضر بكري وإذا بينا بولا خبر دايفي السبنية جابك يجحمه وقال حورات شينا بي من دسوال الراس العيني لقي دقوا على الروز الدياري بيت الخضريش كابري خضر بكري وإذا دينا النظام مصوار سواري خيرين النظام مصوار سواري شرين النظام مصوار مسكينين بوار بكتر تالانا بيري ذاك يخيم ابن بريا زيرين واحد سوال البيت تيل مدينة خبر العقيد مال باب مقلب الرخد راتين ويل دويل خيار ربنا سبي حياة دنيا خوش هذا زل دعاء مال باب اخونا ما قلوبك ما اخينا هيوالنا إيرواني ربني أسوي دماغ ويقوتني دبيد ذكرنا حمول شارك الخيرين قداي كاب بخويا بكبل الذين قحوة كشريوش كرجاب بخراب كلين برد في جهان زيرين بدستر تابلا زبينا بينا باسمه باواي قيزاني خورتاني البراب خب جرينا خب هرم ودس يرافقي هنا بيستو شارك الدوا والجرينا بنيو كبيستو بينجا هذا ببينا دار دور بنجاب بخرابنا بدر كبر رماق التوريد جورينا الراس العيني لقي دقا على الروز الدياري بيت الخضريش كبري خضر بركي ويدا حوصاري تدبيج على بشاري خب بينا قال له سير بقى ما يسوي سواري تدبيج كاني كيوكيني ويل شاري دمار دك واد الذين جابك ما يسوي مال خراب اخو قهوه كشير شكل كلين بدامو فنجان زيرين داوش تابلا زبينه باوا قيزاني خورتاني البراب خود قرينه خب هر مودس يرادگينه بسنه بيتو شاري كدوا والقرينه بنيو كي 25 عدد بينه دار دور بنجا بخورتين دماغ ويسوي مال خراب ودر كدر رماق توريد شهورينا دور بين البرشاوي خدات تشكين الراس عيني قدك على الروز دياري بيت الخضريش كبري خضر بكري ويدا ما يزدك نهر سوارك الكوميدي سوارك القمر سوار ديلا قمر يقنطر قسجا والرشاس سيان سفينه يعني بدي اشترى صوم كوميدي اللي جيب مني ويلو بصير قال لك الحوض قيرنا قول له بوارقات تجتالا نبيل ذاك يخيم ابن بريا جيرنا صار البيت متهل مدينه خبر بس من ما خراب ودي ساج من تراتين ويل قال حول السيفن قال لك الخليني قال له براب جواب الذين صارنا بكوشر ما يجورين ذا بشينا صار بين باجي ذاك يخيم ابن بريا جيرنا بيشات تجتالا نبيل بقرينا
قول برا سري تمزن عقلتي توني نهدي شاقد صورنا كوشري ما يجورين ذا بشينم شو سؤال زماني بيجاتر تعالى نبي بقرينم قالوا بس من مال خراب قدامك بيقوتني هذا بهذا ذكرنا قولوا لا تداغي كره فرمان البرينا كل شمر داركنا قيرينا قلتنا مرد زجنا اسبي خوشاز كريا اخونا عبينا سر ما قولن ده مرياد هذا السكينه تسير بقى اسمه ما شال مال براي من مرتبه ساليات وخيمه ابن برياجينا من ما شال مال براي خلوان مرتبه دينا لا اسمه تسير بقى قال كوبايه قال حرس الله وشالي راب منا برا قابان يقول من تشيرنا اشترى صوم بكم خلق دوري واشاد نفسنا ويل أخذ ويل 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 هيا دنيا خوش عواب البشتي عقيت مال بابي أخونا ما قال هذا الخرابك ما أخينا هيوالينا ويل قريد دماغ ويقوتني دبيت ذكرينا تسير بقى مال خرابه دما خبر الدري حموج الحيدة حد سوار للدري ديوان الله موسيقى يقول الأرض إذا قوتن هيهو جحمة مسير هيهو قاميش يقول حربير هيهو لقى الحوق هذا يستير هيهو تسير بك دوانا ترن هيهو تسير بك بسمي حمول الشارع قيرين قداي كامنة بك واب الذين قهوة كشير وشكل جاب بيخورها بكلين بردا فنجان زيرين بس تابلا زيرين بس شارع وإقيزاني خورتاني برا بيخوب قرينه خود هرم هودش يرافقي هنا زيني سقلابيز قلب دارين إقلابيز توليه بكشين هزيني شامل نعمل لبينه جماعة ديابقي بيس من الزمان خراب ولده بخين الرمان وزر زنگ راس دا بچكينا تنگو برای سقلابي بشدينه بقوة دامنين قوة رب جورين سببي شاقا بتقل ميراد كوش بوز قو أجير قلب الخاق راح دياتين اللوام يا ولو خيار دماغكم بيقوتني ببيت ذكرنا شارع قهوة جيل شكل جاب بخوراتنا باسمه خبر مودة سيرادقينا باسمه زين سقلابي قلب درتنا تسير بك باسمه سقلابي توليد كشين زين شامل عملتنا كما ديار بكري ده ذخينا رومان نوزل زنگ راس داده چکن سرر میں موافقت تو پر میں دون زکیلو جدار گرگینا تو سر بك باسمه مال خراب ہوتا ما کو سقلابي جاب بخوراتنا شنگين زنگيتنا يا الله يا خذ يا سلطان عبد الرشاد إيمان باقراني دينا باسمه شنجين زنياتنا بري خبر دابو خيمة ابن بريات تورات جيرين تدينا خذ باسمه مال خرابو كل ذاك خيمة ابن بريات تورات جيرين الراس العين يجد قال الروز ديالي بيت الخضر كبري خضر بكري وهذا مل باجي تهون باسمه البرين دارم حالي من البربرين متونين تخبرها بقينا خبرك باسمه الشام شرته بيا مال بابي خل من ربي يجب ذكرينا هاي مال خراب تدينا خبده باسمه كاشفام شرد سواري مال ابوه تبشرنجينا قو برا تركمان قص حكيمة كبشانا حكيمة لوقما وشانينا برا تبحمامي رابقينا برينا تبشو كوا كيف دبرينا تدبرينا تكواخو بينا تخب ساق السلامة تشولغو شوجغي خرابقينا ليش بنجي تدينا خبده مال خراب وتخب ساق السلامة تشولغو شوجغي خرابقينا قو خوانجي باسمه شام شرد عقيد مال ابوه تبشرنجينا لو برا عقيت مال بابي عمر سيزات شاردان بانزا تزر برشاوي خود بينا دبني ذا سيلابي هرزي شامل عملتنا جماعة ديار بكري دير دخينا رمان نوزل زنگ راس تشكينا سر رمي موبكا توب رمي 12 كيلو جداري كركينا دما كويس من مال خراب ودو توب رمي 12 كيلو جداري كركينا شنگينه زنگتنا يا الله يا خذ يا سلطان عبد الرشاد إيمان باقراني تينا جخيني خالق عالم الرب جورين تجارة خدش قوليك وخدا رحداي البرشاوي خو نابينا باسمنك تم جارة يختر مال براي قرار القرينة نقول شاري لا خوينك تخير لاقيت مال بابي خو نابينا او بيالو تنتيلي تنبيلي دور تاني برو بتاشتيب ومن خبر دابو خيمة بني بريا جورينا بدي باسمنك قيرينا قوتينا من اشترسا خبر دابو خيمة بني بريا جيرينا مقابرا كسنگ من نبي نزي خبساق سلامتي بشولغو چوجه خرابگيين من بالا خبر داي از دا كدم خيمين بني بريا تورات جيرينا مدي اوسوالي لو تمتيل تدبيج سي سوردان پیشا قدجنا و ايلو عبروانا دقتنا جدر ديدل خرات كدرينا لو آني
ربنا يخل باي هرسي مرادقين الرمك القولن جام دخين حالي مجبل برين متونين اخوانجا تسير بكبه سبنجي گيري بدگره پیشا تر تالام سر پاشيه دا بدگرينا تسير بكبه خود يسگلا بيتيه چاوي لواوه دمين خبر باوه دكشينه حريقت كلا پیشي حد قجه پاشين حريه دا دمين نكاره قجه خوش حريو چامورا درين حرس لاوشي علي فناني سيگره خداينه لباي هرسي خو پیرا دگهين يكل قولن جل خاتشتاني ناگزه گه بجويد خواهش خانينه كل ارتحرد ملادخين سر الرمي دربال بسر قرفوزا زينه من نتيج برينا ناكشينه دسمال برينا مال خراب وجيب خود درتين دبي برينا خود شدينا جيوالا چاوي ركا قال حون راد من ويل ويل اخ ويل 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 قالي ربنا دمعك ويق وطني دبي ذكرنا شاريتك ما تذكر قيرنا قو بير حمامي رابقينا برينا بير شبرا برينا ويكوا اخو بينا خب شاق سلامتي شولو شوجي خرابقينا بيس بنجز خبيتي مسرقامي رابقينا كت يا خوي حاج باي فلقيتونينا هلا في قوتنا شو قوتنا جمرات بيج ذكرينا دمك وبيس من بير حمامي رابقينا برينا بير شو برينا ويكوا خد بينا خب شاق سلامتي شوجي رابقينا شاري خبيتي مسرقامي رابقينا بسيدان قال لي كركيرنا قو ويل ويل خيل ويل اجيتو ويل بريندار ويل بيبرا ويل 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 خيل ويل اني ذكرنا تصير بقوجا كوريو بسيدنا شارك القرينة بأخوانجي حسب ما بيتقرانا حيوان اسبي بين قارب قرينة قهوة كشير وشكر جاب بخراب كلينا برد فنجانا زيرينا بدسر تابلا زبينا هواي قيزاني خورتاني البراب خب قرينة تصير بقربيس من قوة منين قوة رب جوارينا سبب بيشارا بيتا بيشاتر تالا نفت قرينة قل فوز قواجه دقاش برخا خورتينا تصير بحيفا براي خب دستي اخوالتينا ويل ويل اخ ويل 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 خيلا ويل دما كوبي قوتنا دبيت ذكرنا تصير بكبيش بني مع الخرابو شاري قهوة كشير وشكر جاب بخرار كالينا برداو فينجانا زيرين دابو شر تابلا زبينا بيسو شارع واي قيزاني خورتاني البراء بخد قرينا سير بقدمات كوبيش بني البراء بخد قرينا بخد تولخان الرابقهينا تشيل بوزان يشتولي بكشينا زين شامل نعمل بينا كما ديار بكري ده بخينا رمان وزر زنقر راسي داب چكينا سر رميم وبقتو برمي 12 كيلو جداري قرقينا تجاب بخرار 12 رما يدك بينا بكتو برتنجي حيوينا بقوتها منينا بقوتها ربي جورينا آبه تسمه بیچاره پیشتر تالانه پیره بدگرینه که لپوز گواجه دیگه جتر همیش میگه هدیاتینه بخونه حرد مزمرینه برای خل میدانه دکوینه ویلوه دماغ همه موسیقی ویش میگه گرحو شاره ویش میگه سگلاوی زیر مال خراب و چیل بوزانیش تولید کشینه جا پی خوراتینه جماعتیار بکری دیو دخینه زیر شامل عملتینه رمانه و زر جنگ راست داده چکینه سر رمه موقع تو برمه 12 کیلو جداره گرگینه دماغ و شنگینه جزنگیتینه يا الله يا خذ يا سلطان براشات ما نبا قراني تينا خبردا بخيمه ابن بريا جيرين راس العين يدق على الروز في بيت الخضر ايش كبري خضر بكري ويدا فيا اسوار فيا قرت يا ذبينا دم خو بيراد جينا شاوي حمي مسكل رد من نهر تشاكي سوار حيوان اسمه بين قاربنا ويل دما خو بيراد جينا قولو برا تور برا خل دورا برينه خب گارينش کا خوديه برينه تكي وكينا قولو برا تمي ويسه تعمل تبا ورته وانا دنيا ما قلينا برا برا بجول سرور توجا وانا بمينه دو خوديه برينه محرس لا وش علينا نابي اسبيون ناطاجين سمي وانا سم كودين دل وانا دل قامشين گردن وانا زرار ايدين قوي وانا كيفشكين هبرازات بزين برجلات خوارينه سر مرودات كنا قيرين قوتين نام دل نام در مرودان نامينه تو سير بكتم جار الحافظ يا سواري حسنين ويل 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 اخ ويل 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 خيل قال حوب الشيطان قال لا وصار فنان تبقى قوبيه ورد درسينا بقوه تامه هيا رب جورينا برای تبیس من گر رمین اشغالینا بشوا شف قلونی وانا هتینا داتینا ارتاخو وزینا خبردا و خیمه بنه بریا تورات جیرینا نهر امریکا الحافظ سوار حسینینا تو سیر بگا بیس من مال خراب و سیردن قال لیکر قیرینا گو کیدی کی بینایه زار کی فنان حمی موسیقی ولا ترش تالان المرو بستینه مرق به که رسل رمال خد چارتل در باز سر قرفوز ازینه
مروچن پیای خو پیرا داتین حیانی مالا ویدشین الله و اسمنگه تو تیر کمال خرابوش برای پچو راد به تو هر منه تو وازاکری تو سر ورتو جاغ مالا بار خوبین تمی و ایستا مستبب کسی رمک شغلا به بختینا بقوت منینا بقوت رب ورينا سبب يشاغا حمام اسمه قال حبريني حمام مستكي بمال خراب وبخونا براية الميدان الكوينة والويل قد إذا ما كذا قوتنا دبيت ذكرنا تشير بكبيش من يواجع كورو شبا برخوادك شينا حد مدنتنا ذاتنا ارتاخوا زينا رب بيشبت وسيت ياخذ بري خراد بيت ذكرنا تشير بكبيش رنجه حد مذهب اخونا نابرين برا كوينا حمير كلو دري امري خذ ابنا دبي اخ هيا حيا شباب حمام مسكي فرايت تحت يا خوش شباب اخينا دمينا غير خذ شرش دوره وينا ابو فاشنيا يا حبيب على اختر ملاوش علي فنا فضاينا ثم تجار الحدي اصفار خص فلك فال ويل اخ ويل يلو اهي حتى
زانی دنیا خوش آباد کسکی تجار من دستاک لو بیسمگه عاقبتا من تمام عاقبتا مشوف زلیخای حسن بالقضاء سبري لو مموزيني اشترى شوفكم كود يميرتا برافي اسمگه ذكر باب بشار سربخوني قرآن بياسيني اشترى سوق في مكان من تغشى محلات ديار بكلو جامر دينا طلاب دستي مكسكي بقريج قران وبردينا ولا تخرب امرأة خاص امرأة حاصل وامرأة من خبال وبقدينا اشترى سوق دوران دنيا كيف مرة كيف من تجارة من نفال وامزنينا سبب قال لك إذا بقيت الرجعنا قال له جاني جاميرا لبونا بلك شافا داي كذا بشازني لو خبر دانا يا خي اسمع كذا مشترانا قو اسمع الحيدا الو انا بنما ازيد قابليه بندانا نخش بحال بفايده ما تبالا قبل شيفار شرف زما ظالم دري مهرة نبرين داري هذا سيتما يا خي كيف أقول القلوة تشايف هذا الشيء الورش بلاي ما الخراب قالوا شاري شو بلاي قالوا شاري أنا حفظ الأبو شاري مرزاني ما تشامي رشوا بلاك ذكر أكل كرنا شهر شماقي ديار بكر جوردا سردا بردا وقالوا سربريكي ألو خلوا بشا أتمنى أسمري أقل معرفة دنيا لقى قلباتنا مال خرابي أوري شافا قنياتي دلا بسمنجي أشاري دد ساج دوري بابوش بفايدنا تور رامشان کے دفلے میں شکری لیاناغی وحمدی طرز حاکم شمل عربی المکرم کا اوزوزان جورین شنا بشنا كيف حنقو الاخر دي اي الومنو اي اتنا اي ظالم دينيتو دين اخذ دين شامي ترشو بلك تبكلي سبحاني كلك الظالم بنسبة مال خرامو كلو اكلتي افزي اي رأماننا اي بس كلك خبز خيني بشتا خبز دري بردرقنا مال خرابي فصاري بندي مربنيا مالا روحان اشتنا لا تشاري حمل منو اجالتنا يا اخي اخلو قدي واخلو قدي كوا قدي ظالم ديني روكو تقبو متير مديا شميني بيد شمين بينا دراب شامي بديا رشوها بلك مني ذكابلي قندادا الخبنا خديم يا خي لو خرابات لي مزارة لو كبري أبري كذي ترى شبيل ذاسي قاسل زبريا جوت زلنا مكافنا جوت سيمي وارتميتها دخلت بس واحمد بقيت مي ذلك مليها قد يونا ولا بيش من فنا جوت غالت رجع ديار بكريها
حيا سؤال ششيد وشمير خولا بقولي ظل فلاكين جامي شغلي ايدي واخر ابو ما خاي لا كل قديم اشترانا قلت ترقى مثلا اللي ذكري دشي الولاد مسر حزيها لقيزة كردستاني فرنا برجلي ولا رزيها مالي لقوي قندا بتبلينين جاء حاسلي جيجي واخر ابو يا خاي مربني اشترانا قلت ترقى مثلا اللي مكا جوت زلمة مكا فنا جوت سيبي وارتميتها دخات باسي واحمد بقيها قدي قالوا ذمي وذا دي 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 قالوا هذا كمني اي خراب اي خراب اي خراب يا خي لو كل قد اشترى شوم بخمسون قسمي بالنبي قرآن بديني ما نشترى نبي تخرافيه لو كنت جيري خقري ما تدري ما لفاضي من ربنا خذ يا رمى اشترى شوم خمس من قد دير سيقول لا فلنا لو كأمنين آخر جنبنا في إيجن وآخر أبو ما يا خي دبي خراب راسي من مدني مزارة تانية جني ما أدري خراب لو كنت يا معلم تبلشني قد يشيغ ملأ أبري أخذني خراب خي لو كنت أمو ألم دبشني أشيغ ملأ تمام بري ألو أخذني ألو خراب ما خي داي بابو سجازق لاوقنا ميري كشتني أقلني خبستين مسري آمين رايشان الرودني مالا بابي لاوق وجا جفوذ لأم بدني قد يوسف يازق لاوقنا ميري كشتني أول قدي مشترى نقول ترقى مدلا لمكا جوتي ذر من مكا فنجود سيبي وارتمتي أنا خاد باسي وأحمد بقي ذمي أبدا ألو أخال كتني ألو آخر أبو ما يا خي آخر اللي ورلي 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 دور لي لي ورلي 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 لتويات انتيالي حفظ الابوي شاعي يقول شباب بياقي زمالي بكا مال خراب وبردست خاصي وخزورا زيبو ما زابي مال خيل برمالي قالوا مني بقوتا اسمري وز بقربان توي قريداني وكوفي وياتنتيالي برخذ لي مقالوا توي بيس فنقا زيبو ما غاتو بياي خانمانا وويلي من يبقى دقتي كرمالي تورقا سقي جدر تدري رزرارني بتلي بيشي بوالموبي نشي بكامل حماس سربي اتشيكي اخو قالوا بيس بنقدر واني بيش ميلي قروا دلالي قوم اشترانا قوى اشتخيدي من اشتراتو مالي ناكم أزيل مالا بوي خلي ولادي تمام راكب تدينا خبز دوس وتجمنا تمام اللي تشاكم اشترى صوم وشون دا قسمي بنامي قرآني تجارة فان قوتني تدير سيبن دا شبير ناكم أزيخو مزوزاني جاري زوزاني شير ذات المال خراب ومندلا سرد سيخو لباكم دروجي نار قندي مالي فسار شيطانا تمامي خبراكم اشترى صوم وشون دا قسمي بنامي قرآني دليم خراب زي سبرد سبرد سابي دا شعب بريد بليم شكري سميرا صار نام جبك مو قوتنا تنراب بي تجارة قوتنا تردنا كقلو بيسوين مال خراب وي أزيج ترانا بيجن بي بغتا زيب تلي بيتي بارمو بي درمان اسم بي لا تشينا كم لولو أزيج ترانا بيسوين مال خراب ومال الدخراب بيسوين درمان اسم بي لا تشينا كم أزيج ترانا بيجن كرازة تجارة حنا ومال خراب ودرد درمان تلي بيتي خوي بارمو بي ناكم أذرام دسيت بقرم اسمك مال خراب وقاسك ولا تمبقرن وشبيني ميد وشبينا ضاجين من يتاراكم أذبقت يتو خديك هدم بيس من جازي التجارة قالوا بيس من جازي دردت ليرتي دير سيكون دعا جبين لو صاروا ولو صاروا لو صاروا لو صاروا لو سوارو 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 دمان أدري ضايق أخفيا وبتنيم وخيم برخيم وخيم
سبيع ذلها مكينة كينة ما تدي نخبذ عشيرة ما الذي بما على سينو ما على فار ما على رمية تبي عشيرة ما على خذوا قري مشاورة قران ثانين عشيرة ما ذي بأمريكا قوم اللي زمي أخو خيدين هاتن لزوزان سرحده لهيش يكون مذانين تكا فياقي بشينا بأمريكا تكواتن هاتن زوزان مذانين قولي دا ربنا تنزاني الدوران الدنيا لك هم برخيتهم مشون قسمي شون لخالي حياة لدوران الدنيا لك ساق وسلامتهم جوجك أخذي جوجك خذرنا خل زوزان مسألة كبر كوجكنا أجرينا أجدي ساق قرانا شيرين يا خي أي خي أي أي لو سوارو أخلو لو سوارو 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 بيد ما ندري ذاك أخبي أوابتني ماي بالخير سبيع بيا سبيع بيا قواتني مجوا مجرينا أبياجي خش أمريكا إذا بشينا شكاب شقواتني ذانينا رادب قلم دفتر إخواتنا كاغد قدن مشين بسبا أمريكا إذا دشين لا ذبي ورشقواتني لزوزان مدانين ذبي اللهم أمهن عشيرة مالا ديبو نجا قوم الليزمي أخو خيدين مشرفي وغلري ولاتي وتقيف كرياتي لزوزان سرحد ليش أكوني وذانين برخوائف دما به کاغذ دین سرشوق آقای خداتین آقا کاغذ بایه بلند که وعده خوین قلم دفتر خودین کاغذ که دنی از الویسین مستر دادشینید به تو هرجی رب جمال خراب و براسا لویشال دا یکی جر و آقای تبشینی آخلی لو سوارو لو سوارو لو سوارو لو سوارو أخذ ما نذل ذايق أخذنا من بيا وجابتني ماي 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 لو برخوي أخي قد إذا ما بي قواتني أدبي ذكرنا فيا دما كاغد السرشوق أخي داتنا مزن ريسبي وسريخ بلندك جبايرا دبي ذكرنا بلا ما ملك لك قال جانك جامير واغا لرمان بجنارين حتى نسال وسال مشكسي ردايك جارنا شاندين تهرج آغاي خرابي جاب ذكرنا قال قبول ذكبرا ركي قاوا كناك حس كبرا دون عشير اخوالي نجي قدود اخونا من الإضاء واخي لو سوارو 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 أخذ ما ندري ذاك أخذنا من بيا وابتني معينا أني أخوي أخي مارمي إذا ما كوفي إقوتني هذا ذكرينا شبيا راذب ذا سيخلو ذا خذ خينا دونزا عشيري خبر ذاك حزار بين سوشاق ما أخي خوتينا ذكاد اللاسين ما يسمع هذا الكدي دركاني توري جوري كولاني الرزال في عين القصر باخم شيء لقزا بابو هشيا لكم شي حزار بين ستفيا إذا الذين نقابل خياسي ببوامد يديك يا شبكياني بيدو شبيل وجبار خذ هذا لدايكا تقيكير مدي برخي مكدي حزار بيشي حزار بين ستشاق ما قيبلو جبار خذ هذا بلا ذكر بقصة كوزي كافي معارسي كافري أسر بشوقة كتبر والمجو أتبني وابيتو لهذا الراس ميدان شرديتو لبابا جماهير وجبارة خديد أبصري بالخيم مسافي كريابو ما خي أما سوالو لو سوالو ولا سوالو لو سوالو لو سوالو لو سوالو أخذ ما نعدل إذايك أخذنا من فيا وجابتني يا خي تيلي حيران مسترايا نقوي ويتمرى صار حدي زهزنا صار لتناتي تاتيكي مسترانا قلت مرة صار حدي زوزانا زوزا صار لتناتي
گردن علی فنان گردن قاضی بوزب جو فنان کلی کوانی لوطن فنان کاقد سکات بای كل بيت فنان حبر قلم إدرانه فنان حبا مرجانه شرد سور سوسني خال خالي فنان كل فنان وبوستانه شاوي رشد بلا رشد داي بسير بك قول زيره قدا بش شاري وحما شرد تيلي امنا قلسينه نبونه جسر سرماي امر مسجد كرتيل تيل كلام پیدا بدر سے گندا دارون ہم جبون اتیلی اخوی اتانی گزرا وہ اخ بكم فلا كانوا تبرزي هذا اخ بكم دوران الدنيا في صدر ذاته اليوم الظلم دارته التي ما خاي قدين وي قهوة زمر ببيجن تيلي هذا شو تم ببيجن تيلي كيف أقرب ببيجن تيلي سري مدانة برطوان شريدا ببيجن تيلي دام شداران دار بس ببيجن تيلي قهوة بريخة ببيجن تيلي بري مدانة قبل قبرستاني ببيجن تيلي داني ما قبل الرشد طالب ببيجن تيلي سوالا كرنا كذا ببيجن تيلي ترخينا ملدا ببيجن تيلي تيسر شاوي ما غشار ذكرن ببيجن تيلي بشنا خمدا ذكرن بيجا قيدا شهر دخالي بقرو بخيلي حرشالي دا بدل قادلي مبوش توزا غشار مسكيني حرامي ميري خراب رابو برديلي ظالم يهون المدى برسل بيتيا دا يقب شرنجي تتن تيلي تيلي امي يقبن زرابي شاوي كل بس بتيلي شابن دريجة فوركا جناب قنديلا قردن زرابي جيد عيلي كل سبحانه تم جارب لك شاوة مكي خوالي هاي ظالم يسال حسالي تمام وحكوني بس ما لبابي تهب دجبنا رامشانه قداني اصلي كل بردي اللي قدي بيسمه يسال حسالي تمام اجر رامشانه قيسه دخل بخاري بيقاري مسكيني حرامي ميري خراب دا قدي ازل قاوي تناهيلي يا خاي والله زعبي بار فيلي حيراني بار الرول وما مغربي إبار الرول وضع مغربية قدي تراب الدرد خلت مال حالي تملي الدنيا لك شافي مجول الرحمة خذي لشيري لشماي لنقيتيه فناني جارة خقريد اللقايدة يهي قمانا من ربي جوري ميريد ميرا هيا مراد بيزن جانك جامع ورحاسن لك بوش بفايدة تراب بيش من يقول زراب كنت نارتا كذا سيجرقا يا ميردا سيردوبك زوزاني مدرباس زوزاني ويا قاسك يروني ليش يكوني مالا بابتيا لكن كيف حنك زرقا دنيا لك كيف اخويا عمري مسدك شال بچن تيلي سبيل سلام فايدة من دير سيد من دار صبري دي ساعة زمر ماخذك جبوانا تيا لغتانا تبرزي دكمانا جماعتي سماع يلنقته إلا دكان قولي شنجر قياته اللي تيلي ما خاي قدين وي الزمرن ببيجن تيلي هذا شوشن ببيجن تيلي كذا قرن ببيجن تيلي سري مدانة بالطوان الشديدة ببيجن تيلي دام الشرداران دار بسها ببيجن تيلي بريخة ببيجن تيلي بري مدانة قبل قبرستاني ببيجن تيلي داني ما قبل الرشو طالي ببيجن تيلي شوالي أكرنا كذا ببيجن تيلي ترخينا ملدا ببيجن تيلي تيسر شاوي ما غشار لقرن ببيجن تيلي قشتا خمدا لقرن ببيجن قيدا شارد صالي بقرر بخيلي حق صالي دا بدل قدر موش توزا وغشار مسكيني حرامي ميري خراب رابو برديلي ظالمي هنا إنه بس تيلي دا سرنجي شتن تيلي تيلي أمي قبن زرابة شاوي كله بس بتقول لك يا بلدي فوركا جناب قنديلا قردن زرابة شيء عيلي سر حسالي تمام حرخوني مثل ما لبالي دهو دجول الرامشانة قداني أصلي كل برديلي هاي ظالمي دخيل بقى يسر حسالي تمام جد دكاتم الرامشانة قيسر خازن دخالي بيقاري بيتيسي بحرامي لمرد ميرا رقد يقلها بيسرنجي أدل قاولي ما تنعيني يا خي ما تقرنا هيت بطني قيسي قماندان دولة الدنيا وشكان مشهر ذكران قدين وازل ديار شهر ديار بكران شودي كذا مدي جواد قماندان دولة الدنيا وشكان سكن شهر مشهر ذكران بدست ابواب شمس دينك قايشة جندر ما ذكرن فرمانا ونبيشين
آبی تسکو خالتات نزانی حکماتان ها تشتاج بیرناکه بیرات دا کرمان جا جواد تو بیشرف نار الخرنه خلیج دا غیر بنیه کنا دا شاکرن آبی نه تیار وانی نخار حالت حاجتی تیار بلا کرن تو نزانی و حیفا جوتی تیاران روز خراج تذر کرن خالد بگیاد گلولا و اگر هون میر خاشن ورنه میر دست بابین دبان شان سوستما لولا و اسم یهون من نکشن ما امام رب اخوان یا اسم یادزان میران هیم کشن اسم سال پیش من هیا مریم وای خی لو وغا مشتران قواننا وهامك بقول حاج حمدي بقي الرومي نكويت برشارة ديار بكرة شودي بدار ذاكم ويخي تنزاني قالوا باسمي حيوة جوات تياري الرومي جخل هذه ساجة تبكي ويخنا ديار بكرة شودي ذكذا مثل من ترامني بالا خبر بيس وني الفكري جامني بيس وني الذري مسكاني بالا خبر جو تقومندان دولته رتبة بنشانه مزبون بيس وني الذري مسكاني سكني هوارا مخذ جخرا شيورا من شيورا ذكري بدست بابي شمس ذكر لقاي شيء جندر ما ذكري فرمان أبي نبي سماه تسيا بيش من جمال خراب ودقا خالته هتنزاني حكماتنا تجارة تشتاج برناكية تبيرات ذاك فرمان جا بيش من جل كرني خريج داغ جوات تو بشرب نار ابن يكون هذا شال كري أبي تيار واني نخاري على تاجتي تيار بلا كري تنزاني قالوا بيش من ما جو حيفا جو تياران حكماتنا مثال وسال خراج تذكري واينا بخاخا مشتران قواننا وهامك بقول حج حمدي بقي رومي نكا ويتبر شريع ديار بكرة شوتي بدار ذاكي قدينو قالوا باسمي حيفا جواد تياران قالوا هدي ساج تبكي واينا ولا تيم صرحته ولا كورن ما يلبار توالك جمي شريد في شغل الديوان مالا بابي تروانش بنا بابا لوكري خدا مشي ولدبو صبح در بدنا مكتبه يدو هذا شندا مالا بابي تبكي حبا شريبة تجارة بري اخونا عدمي لي لي ديار بكر تشاري ديار بكر دو المسلمة دو أبرشيوانية هلا بشينا ديالك هذا نادلي أخويا بكل هذا مرق لا ترى بتزيام أرشيا بادم تجارة جقودنا من أخوة فيش ما نبأس واحد البدن هذا كاتبه أشق آخر هذا لسه تبي لا شينا ما أبغى ياخد تمامي نادم لو هذا الليل الصبح والسبيا ذي بحيرانات ويبزي شان البرشاوة بين تزرع بشطائر حاني قالوا ايش قالوا شريه لما شريه لو اخريه لسينيه بسينه جيم والخراب والقاز قول بين قول شو شال تكماني ولا تأمسر حدا اللي بارتو الك جميع اللي بيتاتي هلا بلا خفتي قالوا بيس بنجمدي تابي جوت اسنتي هذا بعداي جو تعال بيد توخاتي بوردا ما قاعد مشاكل تشودا مش مشيت تسرشا من البحر مرادهاتي ما خراب الرواش وين هذا فنان خذا الملكيه مش ما خراب وغزرقاني نو
ولا بيسمك يا فنان خزاء مشير يا زرقاني قريدانة فنان خزاء الملك يا أبي ولاتي ما الخراب دمع تجبود راخو في شمال شد وحد البدن مكتبه فنان أنا دولتي دفارات أمدات ذرات عايدة لونو كرو دلالكو سبيا بسبيا بنا مستراد راشتاي رحانا صريت شايا ما الخراب واشترى صوموزو صاري مبشو دال بينقول لقلو الخرال برواري برببايا إلو چند أم تمام دشان خود گرین منا گرین تنابین منا بحر شار معلم دا أجل ترى صومول شو دا قسم من بين نظرة داش تابي شابي خشترى قلو هرش كردايا دول الرامي شانك كلام دقا بيسمن قلو دئم يقول لي أنا أغي وأحمد يترزي دا حاكمي شملي داربي نابا جود أزر ما مكالو أزر ما مكايا أشتر صومكم حتى إن شاء الله سدى كيفا كسد استيقو نادنا وطاق ما سنقبري أحمد دليلي تقول صار زار بجود أزر ما مكيما حياني دنيا وشابان فنان جود كاري كار خزالة ريكات بكلات فنان جود الشيء وارتميته فرتقال دورتيو لقلو الخرابي صادقا سيدا لبيع التماي لول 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 خير هذه حياة دنيا وشباب جتراب بين مدليل سبحو لي سبحة حاجية بين تزرار اشتاء الرحانة يشين دقال شريه لما شريه لو آخرين لسينيه بشينة قاس قول بينقول شو شعر تكماني ولا تيام السرحدة قالوا بيسمن قال فارتو ولا مال خرابش فرابي خراجي ظالم ديني بيسمن مال خرابش جلقوا هيا بأصل بواشاشة توشن زمانك خراب ولا غضان وقرادة زبوات بكم فالمراب بيجي قارداش أزيل قارنا يا رشترار بيجي باجي لولني تلوانو سكمانو بهاري لبي بري لبي بري عرض ألو قلو بسمي لبي بري لبي بري سكمانو يو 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 هيما میرات شواج خود دوری توی مال سواد بیل بودی شاچانی کابرشی چاورش بیشی که رومه داویجی ملی چپه جو تتاجیه که میرشی خزالی داویجی مرزی گلی گلو تو سیر بکل خارشی کنه مالا بابه مربنا خود داجال بی همری سکوانا هیمان میراتو نزانی بسمینی از خزال عگیتم گردن همه زره شپریه مدریجه پاره مکجه ناوام بخندیل زندام بخوازنه تلیم بگسیله لیم سیوی سیگولی سرنامه لام بونی سیده تو دینه خوده دیر سیگون دیمه دابیست و چهار عشیرن حالا بالا خوابده ایرو چند امه تمام و ببختی امه که بسمه گرسه ملی خوی چپه بزوره لتر و جوان گنجه خلکی میزه که تو بالا خوابده سب خاطر چهار بدیه من رش یا بلک دیر سیگون دیمه دا کتنه داوی بیست و چهار سریم آخای دلو الو انا اتشل وانو ما خايا از نبيني ام قديانو الو سكمانو معينا علي خزالي البحيرة قالوا سبب تناني يا شمامة أنا شمامة هيمان ميلا تبالا خذيم يشمين يا شمامة وذاني حفسي مي سري دكي دونزا كي حالي سري تولي مجمال سواد من بوزي چاچاني كابرشي چاورش بيشي كرومي داويج ملي چپي جوهد تاجي كاميراشي خزالي داويج من مرز بري خدمة بيلاني بالنيشي روان خزالة تبالا خابد ديرسي اقون ذا اداتو سير بك جخيني محبا دلي خنا باشقي قزبوكي ادخل كما هاج ابو عاشقي الرحمة ادخل يما يا خي انذلي إليه علي خزالي ما خي بنزر أبي شافل درجة باركجة ناو قنديله سورة سور الروب خالي زي البرتاب لك روانشتي ما قاسكي أول لك لك أمرني اللي علي مالي ما خي أيوه
لولوني تشيرانو الو الو لو اسك مانو بهار مالي مداني نزوزاني جوري البلبلكا البلبلكا هاي مال ميراتانيا سري فرو فرجلكا بمال دنيا لكا دروين قبل ما بسمن تم جارا بوشمان تهتي هذا هذا تبالا خفض ميش بيادة تنفر لتناكم بلكي هيفي قمانا من هيش خالق عالم الرب جوهرين ميرا الشيخ ملكا تسير بك باسمن جمال خرابو تبالا خفض بلكي باسمن تقربك حسمي خوي سري دشي دون ذاك حيلي سري التولي بالدار بهار راب حاصلي الدوي حشي لك ما خير دلو الو الو اسك ما الو ما خير لا وكو السريع مبحيدة انجاني مبقربان يا خير گهدارو تماشاوان عزیز شکرم آخرا اندام روپلا ما ببین ویدیو ما عجب بینن اول بنی ویدیو ما آگاهی خوب بنویسین شنها چه برتی کلیه گلک سپاس خاني وخاني خاني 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 بكل قراني درد بي درماني تراب بيشمني مال خرابي مجدر ببرين داري مال بابي من ماي الراب بيشمني مال خرابي خبرنا بربختي والي واني هقل بيش خوب يقافا كنبي مي خبابي بربختي ميلي قرد شوباني هقل بيش خوب قافا كوب يقافا كنبي مي خبابي بربختي مشيري ازرقاني يا خي اگر قلت الليل خويا ربني وخير يا خيرين زبيج مالا تخرب وجاي تكور بدري تفحب كلي تامور بسيف يا مالا بابي من هبول تدينا خدمي شبنيا تنبون ندش زوزان مال خراب ولتي ماري واني اشترى شون بقوم بسري بسرا جخرا باسمن يا ببرا كنا نزانم قالوا باسمن يا خونا بانا كيتا كان ضاي اخي إيري خاني نخاني ربني سبية دينا خذ يا زمي سبية التي ماري واني ذكتم دلع من وترى سبية بشمكاني ورتاني لو باصيب ومن بالا خبر داي سبية مال خلاب ودنجت من قصواري صور بوزي لخراتي او باني دش زوازان تفلاني من بالا خبر داي سبية مال خلاب صالح ومحمد زتاي بتاني وحسن ما اسمي مال خلاص الحربي لا يشتنت زين اخذ اجي خرات الرسال الواني هذه شو مبيشي مقابره ومقاقي باسمي ونقشنا باسمي حياته والدنيا تنينا من التيل سرتيلي ذهب والي واني ناول باسمي ميلي قرر شوفاني ناول باسمي مشيلي ازرقاني من باسمي بالا خبر ضاي تزين اخذ متقوه باسمي مال بالي مشي ودان كوني من نار كون ذاني يا خي إيري خاني نخاني خاني كلها فرقراني درد بيت درماني تصير بقمي سبنجي مال خرابي تيل سريتيل وتيل غراف هذا قري جحكم ما تامد خوادي بيسمني خونا عكيت هذا بيجي قالوا بيسمني خونا فياي مال بابي مكاني آخ مال جنار مال جنار مال جنار اللي حليم جاياني فالي فولي سريم بحيران ترجاني بقنجالي بقرباني حليم جاني بشبني خذ العمال مجناري هولي دي علي مالو بياجا برخي ورطا ديواري موضع جام كاني شو اللي فنجر بياجي
خذ خيري خذي رع المي من نجمها هولي الإربا من هبالي من يبخل ضبرا جام كالي الليل بالمبالي حيامي لا برشبك دستيم البني سيري دبي من خال خطي قرد ناظر ليجي اللي ممكتبالي بلخي خزلا دير سيك وندادا مرن هباد لي رزيل كالب لي قتن بادي ماي يا خي بزنقل ذاقي عادة البحرة لنا ما قاندار قاتل ما بش خانه سويرك هوا لوكر من مبرسين جزاء وجرمات تشيه عزيبي شبنيه ببي مالات خراب جزاء وجرم من الرامشان الحليم جانا خو كرم كري ظالمي بابي شكات قليه مكري لنجي مبقيد دستي مبكلام شيء سوي مبلليه سديق دار بسديق دار بني لنجي مخدي سديق دار فندقي جزاء مستاني سب خاطر الرامشان حليم جانا مجرما متنا جزاك هولي اللي مهندك يا خي
ولك يا مال دخنا مقر بشفلا اكد احمد مدرسه مقر باجو صوره اخش من باجو يا اخي ترى ري مقام ديش مش ولا بابي نريد مال صور بقلو صورك يا شغامر خاتنو هذا بديته وخذك تمقلو تموتم جار صوارك وفندي فيا حربي اخي مع الخلاف والدماج مال صوار بنا خونو قتل تمام الخرات بجيات ولا المال صوار بتفيكم يا خلام بري خدا باشار ادي بكري جابك النبخير المغني برا خدي راجي دربك يبدس برداني بدنا بابي نوري يلو جبارة خدي لقد قابسي أنا ولا بيسوي الماركين قابسي وذي خرابك بري بدانا بشتار شريع صوار دباجو سريع ببحينا يا خي يعني برا بابي نوري جمال صوار بقلو صوارك انشقاز نازك ما خلا قلو بيسوي ما خراب وتردو عشر هذا بقيته وخذك كتما بين بارين الإزراء صاير حال دماج مالي صوار من سر صوم كتي قافل قضاء باسمي القانون اسمته كرم هلا دينا خفدين بري خدا ابو ماجر يا بقري فنان يقول لا زبيته بقدر كم من زاني وبابين رياض شد يقول شنو ايدي فنا كرم بقيته وخذك كتما قصدك يا خداني خير تنين جابك البار بجد ولا غاشا وفي الأعراب هالرصوار شلنگ شابك سوار نگاره يتدين أخذ زي ما الخرافه لا تما تجارة بشي بالي بجواغي فورتانا لا زنقلي حربي أسوار دباجو أسري بحجام يا خير أين من الولاية يا من الولاية هيا من بين بابي بارا بقي من حزر وإزراء بكل آية تبيبياي إيش المكان كامل يا حزروين جود كان ياين هلا بارا خذي مدين الروح تنزل قرأت تنزل جود قرأت يا هذا شو بيشاكم شير خفتانا يا دبرشاي من يقول مالا وخرابة قالوا جويدا تينا شو قرأتناي قوجا تكون مجويدا تينا يا سيقا مناي إيقامي بيشي يارن دنيا قامي أورتي جمال دنيا إيقامي باشي نوراقي باري بارمي حزار بيسمي يدم في أمير بلو أخ أمير مالو أمير بلو أمير مالو أمير بلو أمير بلو قدي قامي باشي نوراقي باري بارمي حزار بيشو الميرين يدم في كذاك تنجابك إذا جميل يا أخي منين دخل زاي ببي مالا تخراب دست بابي بارم بجميل حزناي كرتنا من قايد كان جمياي للروح تنزل قرد تنزل بري بدان دوالي وش نبيا ايش وشاب الولي داني نسر عن يابالي بارم بجي جيوالا دشوتنا قوش ما بقاتب يابانا سيامي بنو أخ أمير مالو أمير بلو أمير مالو أمير بلو أمير بلو يا خي هزي بربنا بابي بارم بجميل حزوي منو ألو عالم لو يا خي مثل الروح تنزل قلب نزل تنسي قرانياتناي أنا شو ما بيشاكم شير وخفتانا جيب برسيناي ما قمانا وخراب جويدتنا شقلاتنا
گوش ویداتین سه گمینه گمیا پیشی یارم دنیا گمیا آرته جمال دنیا گمیا باشی نوراق باب بارمه هزار بیزمه ادمه فینا میرم لو آخ میرم لو میرم لو میرم لو قدی گمیا باشی نوراق باب بارمه هزار بیزمه كسكي تنجابك الجميل يا أخي ميري خرزان يا رابك هناي بجمال التخراب باسم يبدا سبال البارم بقي ميري حزمة كسبالي بيدان دوالي واشنا بنا إلو باسم يمال خراب وشو شاب اللور يسرعن يا بابي بارم بقي ثانينا قوشت موابقات بي أسياد الشناوتنا ميري أخ ميري مالو ميري ملو يا خي أزيب ربنا بابي بارم بقي ميري حزوي ملو الو عالم لو يا خي أمان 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 أنا ما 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 أمان ما أنا ما أنا ما ما خم أنا ما أنا ما أنا ما أنا ما أنا ما قريب العلمنا تاس الراس بقلو بيسوي بنا باكي بلا نخي رابنا زميسوي جيجوذ بالباب درشايدا نذخار نذمشى تسير بك قالوا كفي ذا بيسرسال خيو قال بري بابي درشايدا نازل ما شوتي تاسوانا وزر ما شوتي اشترى صوم بخم شقاق ومندار دولتي هنا تمام يسوي لقال شباب دشاي سكني هوار بنزل الرسم خراس لا املخيه اما انا ما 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 اما انا ما انا ما انا ما انا ما جرنا علي شتنا ما خير قد قالوا جرنا علي شتنا جخيني بدر شايب راكب الكشك نبينا كسقل برنس كنا اما انا ما انا ما جرنا علي شتنا ما خير سبي برانا تصرا سبي بنا باي منو المالي تصير بكابي خذي كيجو بسوية بنباب درشايدا نذمشا نذخارا هاو كذي قالوا بسوية رابي جادوات ناليو لما بري باب درشايدا نازل مارنجي تذينا خذي شقاق ومانذاني دولتي سكني تمام هنا تمام سكني سلام لخيه اشترى سوم بخم بريء فايتنا بابي ذل شايدي سابي سبنجي ثاني او مالي تصير بك جوتي بك يسر بخيلي ذكرنا بيشي مخي هلا بالا خفدي قلو فبلا رشكري ثاني بالا خفدي بجنو بالي اما انا ما انا ما انا ما انا ما انا ما انا ما اخنا ما اما انا ما انا ما انا ما جرنا آلي شتنا يا خي قد قالوا جرنا آلي شتنا جخيني بذر شاي كسنا بنا البرنس كنا اما انا ما انا ما انا ما جرنا لشتنا خير لو بابو سبي يصير بقلنا شوي لما وشريت الخلاتي قليل وقالوا سبي يصير بقلنا وشريت الخلاتي عسكري بابي خالد كجيم سيقرانه جنداني وذينا خذي هنا كتنا بحرواني بيس من يمال خرابو ملايكتي واسمان خراج زي صلاتي ولا ملايكتي واسمان خراج لو بيس صلاتي لو بابو جمواك لو بابو بسامي ولا لو بابو سبية تصير بقبل ميدان سبيرة سلمى كدي قالوا دنيا قل ويلان من ما يصدق قاضي هلا تدينا خفيفي سبية ما الخرابو قالوا خانمي بسيدنا بعدك الكوذا ليه قل نازي ويلا بلي بريد سريق وسوان شري من قاس كري بعد خالص كي مسي
قالوا باسمي أرجع باسمي أرضا كافري ولز بيشام مشغولة دمشق كاتيا قالوا باسمي كافاني الزوازي لو ميلو لو لو ميلو لو ميلو لو لو بابو لو بابو لو لو بابو لو لو بابو لو بابو لو لو بابو لو بسامي موي موي يا خي يا يا رفاضك ويبابك الحياة سنرد شمعي ثيابك راي شوتي امان امان لو نثورك ديو تبيقني تصير بكبر وجمال من لابس صالح لو كوكدي لا دخون الشالو البلبل قد يوكا قوزين وبيربيو زار زار ما خاي لو كوكدي قلي قوزين لو ماشي منك كينك اجدير ستنا فناني شاي علي فالو لسر شبت يا مردي نام سألك وبيربيو ميلو خار ما خاي آخ ما أنا ما ورقديو لا كوجدي خزالا كبي بويا ملا نبون كديني مواخي بالدير سيدنا لا شعب باليا شعب لا كدير بيت خيار نديم يا خي ايوه ويبابك المحيان سرسراي ديار بكراي شوتي وارونشت امان امان لو ترمش وام لمنيو برخيق دياي قلونا مجداري ليموني تقتني غاي تتنعي سامسوني تجيه كرين لو قدنا لا ترمش وام برخيت تسير بقى تنجي كان نارنجي لسر ناكا كبر وعدلا أبو عبي ربيو أتش بتش ومواخي لا كوي قدي قلي قازن لو مازي منك تقوشتي مخواري حستك اجهاني من ربنا لو أشر مشوي خي برخيت يعمل الدبات النزانش كي مكتك بسرت الأخوار ميلا فناك يا علي فالو سمدنا نتعلك من لا تشر مشوي خي ما أنا ما ورجدي لا كوجدي خزالا كبي بويا ملون نبون كديدي بما طلعوا هاي المايا سيدنا بادقري قول بسراي للضايع مبني اسم مشرك المشيب قال لك المقوم لسنا كامري سال الحوشة كامري مرتمان ضايع بني القرآن سلطاني ماي تومتي قابس بيا بالخراب وسرطة في بوري بطرائب سيدنا بالقري کو فرد تمارا تخراب تلقاس فتن مسفور تدماوي أدواب الفتش أصاري وطوري وخداني كجو شابجي من الولاد دول جوان يمير سمرا قطولنا يقول بستاي واقعي كل رقاب يذكرتي أدب جو تقولي تومتي قابي كامري بلي طارف سيقول بردنا جنيان سليمان أحمد كومي حسن على بيت شعب منه حيبا منا لكشتنا شيران ميرا حيبا مدين وحيبا اسمي لقار شيء من لا بكر نشان لا متي حمدي ماي
ولا نبي شرقنا كرم يقول غادي شوهاري بسونا قسم الراس ميدان تكوشني تجار تزمان جيه بنابي لا جابك الخير وجبين وسروج استشفى أرز عيان مال عمل كامل يا فيراني شابي شمالك يا بيانابي أسكرم بن أما الخمال عمر بقاشار ومير بفرار دولة من شار تباي قجران وشير بازان وابا قلي طريقنا خلف بقلب بلا تبنجي دست خداني تزميني شلقي مبين واي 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 بالي بنو ذليخن سوستما جسكي خدا بيني قلداي مارتيليان شوفني جبالا خذ هذا العرديخن أما نجبري ذباش دقا شاغر ومين فراري دولتين بالخمال عمر بجوك مدري مرابون رانبونا مريد جان في ذعي مال شيخ بقواي واي واي لا غير فين واسترى ترى ترى ولا على مين بيدا حال كده دعوة باركور بيعلى هاي بشيل ما بالك يقول بسراي للدائرة بني اسم وشرك لما تجيبه قال كلمة قومي لسرع كابر رسالة الحوشة كابر امرتمان دائرة بني باسمي والقرم واي واي تبالي قبل تيجي عجلي سفتري سليمان احمد كومي حسنات القرم للدائرة بني بول كذا اسمي يقرب والخيقين شره أشياء باسمي اللي قال بس راي دار درك شامل التلاوينة تهلجنا بدر كبر وللدائرة بني برادر شامل من دورة لقي عشيرة مال عمل جخورة تنبقر بس راي بقول فرزنا مال بخراب تلقوا فرزنا مسفر زنما أزماني الفتشنا أسواني والنوري خلاني كشوك شابلي من ولادي دورد جهور دمين سمراء قتلنا بقول بسراء واقري كل نقاط يتكدي أذب جوتا كل توم دقابي كابري بيدارم شقاب يدنا جنياد سليمان أحمد كومي حسن على بيه شابه منا لحيفا منا لكشنا شيران ميرا حيفا من ديل وحيفتك منار ولا نبي شرقنا كرم يقول غادي شو خارب شونا قسم الراسة ميدانتك وشري تجارة زمان جيه بنابي نبي يسيرون يسيشبع الضيان مالا عمل لكم يا بجاني سفشي مالك يا نبي أسكرم بين أنبر خمال عمر بن قاشار ومير بن فرار دولتين من شار تغاية قجران وشير بازان وفاقني طريقنا خال ما فكران فكر الله تبقى لسته خرداني تسميني شلقي فليه بابي من وزليخن سوشتما جسكي خدا بي قلداغي مارتيليان شابني العرديخن أما نجبري دباشتا قاشاقي ومن فرار دولتينا بالخمال عمر بجوك مزري مرابنا رانبنا بيدجا فداي مال الشيخ بكم مايلا
چامور دماتش ولات خود بنقل خانه شر قانات تب چامور کوکی قانات تشکسین تو قانات خوب مکه چپلی خوب شمدا محجین تونزانی هر چه روزی فلک تم جارا و که هردانین فلک باب کسی نی جوار حیانی سی بچرا کسی ناش خلینه درابی حسمه هاوینه دیو مکان تسر حدا مرگشی منو چم چاب کانین حسمه زرسان سگنات قواجه مردینه وجا كرة الرابع من دست أرضابين خبر نسر وجا شيء بادينه بلکه با خودی دار جاسی بسوی مراد خواز حاصل بک مراد منو تمام توای بقدین ترابی جحافه به مردین وجا تکوار به هلین خود چه بگه قارشی به جنبال تم تیلا مکجی که لبرجه کلا کورو لحافه شانشینه تو دینا خود قجی کمال خراب جوار خود دا وجا کورو حتی زمانی تاو دکر دکول لبه بله امدی خدا بشردار هلینه وجا کور خودی مصال زمان خراب دمرونه که تورا تصير باز تقجر ابواب و جمع دلگاوره دروینه تبالي خود قزی کرده و خواکر که آبرینه هو علمه هو علمه هو ادلاج هو علمه وانا نخايا وانا هو علمه انواع ذلهم تكون بدماتي ولا تخبي نقل خان الشرع قانات تب شامرنا توكي قانات داش كاسين تو قانات خو ما كي شبلي خو شمدا لبام ما كتنزاني هر شروج فلكي تم جارا نابيك حسي ما يحاول يجي مكان تسر هذا ما يرجع من جم جاب كانين حسب ما يزرسون سكنة قوج سويرك تنزاني مالا تخرب قالوا مسوي مال خراب ومشتران نقو تنزاني أبي حد دل حد شهر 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 دو دقتنا بشنا مريا بتشل شهر جاد دشكاننا وجا كورشانا ما قوج فلك هو علمي وهو علم هو إدراج هو علمي وانا نخايا ولو علمي الوان ازبري داري
لملولو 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 لا هاي لا تيلو ذقول دي دو ضاي خزلا بالشالة دعاولي لقاوا كبابي تاسيم جمال سوار بو إلا مبرازان سيدا بركتو هذا خملي سعودا مالا سيدو لقازا مردينة ندخلي سعودا مالا سيدو لقازا مردينة شافت لي أقري كل بكيف مالا فصال شيطان ذكر ماجا لكرين قليدا جاب دانا كافري كالحان باشا برف كلي فرقا عن تابي حلب مردين مراشة سويرك ملتي لقابا دور بابي تاسيمي هذا قرتن دبرات تيرا دركتا شفيق وشفون ولا فرزان عبد الباقي كرم خول غاسي عبد الحميد شير استبقلي انا ولا فيض برخيمه على حاجي بابي فقي كلا ذكبري ما يا خي لا بيس بن جبرات تيرا دركتا فيض برخيمه على حاجي لا بابي فقي كلا ذكبري انا لا هاي لا تيلو ذقول دي دو ضاي بالرسوار مال بابي مصر كوري سوار بنا لوندري واج خطي عذيبو كم بقابش برده لريه من آقرة توي خبر دا پیش بابي فقه لدسته خواب دو دسته دوی خوب کر کیف هاد زنگی به جواب دبخی على سلامتی هاتی که مکانی لدما خبر دابو پیشی لدسته خدابو دسته دوی خوب کر کیف هاد زنگی قول واب دبخی سلامتی هاتی که مکانی قول لا تلیا باوی تشاوی منو ترار لبلکی آگری کلی بکم مال فساد شیطان دکر باجا لكريق لذا جاب دانا كافري كالحان باشا برف كلي فرقا عن طابي حلب مردين مراشي سويرك ملتي لقابا دور لبابي تقرد بكسكين سكني والبيشي بابي تفناني كلاكي سكني والبيشي ولا كيف دس بدانا بدنا بابي تذا برينا بكوري خدار لدقا بيشاني إسقامة بابي تذانا شاري قامشي جنيازي بابي تمال شاي سلف خاني لنا وخلقي قرقين شيء بابو ما يا خي واخل ملولو الملولو ما خي لوابو تبخير سلامة يادك كي مكاني أنا مارم سبيا دلي مزدلاني دينا سبا مسبقا شرينا من خبر دابو خيمي بني برياض شيرنا مدي براكونا لقرتيني كونا كيش كوناني تكسي سمان البنيني كسوري كعيشيني كخالص كلها بدنا نسر رشت حميلا كي تمور زيرنا دبل رشت بس من ينقل حق هذا الشيء بقوشتنا دكو هذا قهاري زيرنا دسادا قوبال زبينا يلو زيفادا رشت بخزولا بما لا بريس بيد قرينا وين آگره جاسوين كمال باب شاري لبرديلي قحوة ذكلنا جابك يزحمه وقال حرار سنة بمسوية مال خلاب وبس الدولار بمال بريد بقرنا مال بريد دبي خد دوستم زكي وانا قول اخونا تدين اخو بمسوية مال خلاب ودمك وجاب يزحمه وقال حرار سنة تسير بك بمسوية مال خلاب ودمك وقوتنا ذكرنا قحوة لبرديلي ذكلنا بصوار الراس العيني لقي دق على الروز الدياري بيت الخضريش كابري خضر بكري وإذا دبينا بولا خبر دايفي السبنية جابك يزحمه وقال حرات شينا بي من دسوال الراس العينين لقي دق على الروز الدياري بيت الخضريش كابري خضر بكري وإذا دينا النظام مصوار سواري خيرين النظام مصوار سواري شرين النظام مصوار مسكينين بوار بكتر تالانا بيري ذاك يخيم ابن بريا زيرين واحد سواري البيت انتي مدينة خبر العقيد مال باب مقلب الرخض راتين ويلو
دول خيار ربنا سبي حياة دنيا خوش هذا زل دعاء تمال فامي أخونا ما قلوبك ما أخينا هيوالنا إيرواني ربنا سبي دماغ ويقوتني دبيت ذكرنا حمول شارك الخيرين قداي كاب بخواب قبل الذين قهوة كشريش كرجاب بخراب كلين برد فنجان زيرين بدستر تابلا زبين بينا باسم يباواي قيزاني خورتاني البراب خوب قرينا خوب هرم ودس يرافقي هنا بيستو شارك الدوا والقرينا بنيو كبيستو بينجا هذا ببينا دار دور بنجاب بخرابنا بدر كبر رماق التوريد جورينا الراس العينه لقيتو على الروز الدياري بيت الخضريش كبري خضر بركي ويدا حوصاري تدبيج على بشار يخوب بينا قال له سير بكم يسون يسواري تدبيج كاني كيوي كيني ويلوياو شاري دمار لك وهذا الذين جابك يسون مال خراب اخو قهوة كشير شكل لكالين بردامو فينجانا زيرين داوشر تابلا زيبين باواي قيزاني خورتاني البراب خود قرينه خوب هرم هودس يرافقينا بيسون يبيتو شاري كدفا والقرينه بنيوي كبيستو فينجا هذا دبينه دار دور بنجا بخورتين دماغ ويسون مال خراب ودركت الرماق توريد جورينا دور بن البرشاوي خدا تشكين الراس عيني قدك على الروز ديالي بيت الخضريش كبري خضر بكري ويدا ما يزدك نهر سوارك الكوميدي سوارك القمر سوار ديلا قمر يبقى انطلق سجا والرشاس سيئنا سفينة يعني بدي اشترى صوم الكوميدي اللي جيب مني ويلوياو بصيدن قال لك الحوق القيرين قوال له بوارقات ترجو تعالى نبيل ذاك اليخيم ابن بريا جيرين أصوال البيت متهل مدينة خبر بيس من يمان خراب وديساج من تراتين ويلوياو قال حوب السيدن قال لك القيرين قوال له براب كواب الذين دسوارنا وكوشر ما يجورين ذا بشينة دسواري بين باجر ذاك اليخيم ابن بريا جيرين بيشات ترجو تعالى نبيل وقرينة قول له برا سري تمزن عقلتي تونين هديش شاق دسوارنا وكوشر ما يجورين ذا بشينة شو صار زماني بيجات الرجال نبي وقرينم قالوا بس من مال خراب قدامك ويقوتني هذا بهذا ذكرنا قولوا لا تداقي كره فرمان البرينا كل سمر داركنا قرينا قلتنا مرد زجنا اسبي خشاز كريا اخونا عبينا سر ما قولن جا مريا هذا السكينه تسير بقى اسمي ما شال مال براي من مرتبه ساليات وخيم ابن بريا جيرنا من ما شال مال براي خلوان مرتبه دين لا اسمي تسير بقى قاوا كوبايه حرس الله وشالي راب منه برا قاوان يقول من تشيرنا اشترى صوم بكم خلق دوري واشاد نفسي ويل اخذ ويل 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 هيا دنيا خوشا بالبشتي عقيت مال بابي اخونا ما قال هذا خرابك ما اخينا هيوالينا وياو قريد ما كوي قوتني دبيت ذكرينا تسير كبسوني مال خرابو دما خبر الدري حمو قال حدا حد سوار للدري ديوان الله المسكي يقول الارض هذا قوتن هيهو جحمه مسر هيهو قامي يقول حربير هيهو قال حوق هذا يستر هيهو تسير قدوانا ترن هيهو تسير كبسوني حمول الشارع قيرين قداي كامنه بكواب الذين قهوه كشير شكل جاب بخراب كلينا برد فنجان زرين بس تابلا زبينا بشاره وايقيزاني خورتاني براد بخوب قرينا خود هرم هودش يرافقي هنا زين سقلابيز قلب دارين إلابيز توليه بكشين زين شامل نعمل بينا جماعة يارفقي بيس من الزمان خراب ولده بخينا رومان وزر زنگ راس دا بچكينا تنگو برای سقلابي بشدينا بقوة دامنين قوة رب جورينا سببي شاقا بتقل ميراد كوش بوز قو أجير قلب الخاق راح دياتين اللوام يا ولو خيار دماكو بيقوتني دبيت ذكرنا شارع قهوة شيلو شكل جاب بخورتنا بيسمي خبر مودس يرادقينا بيسمي زين سقلابي قلب درتنا تسير بك بيسمي سقلابي توليد كشين زين شامل عملتنا كما ديار بكري ده دخينا رومان نوزل زنگ راس داد چكين سرر में موبقى تو پر में دون ذكيلو جدار گرگينا تسير بك بيسمي مال خراب होता माको सैलाबी जा बखोरातिना شنگين زنگيتنا
يا الله يا خذ يا سلطان عبد الرشاد إيمان باقراني دينا باسمه شنجين زنياتنا بلا خبردار بخيمة ابن بريات وراد جيرين تدينا خذ باسمه مال خرابو كل ذاك الداخل ابن بريات وراد جيرين الراس العين يجد قال الروز ديالي بيت الخضر كبري خضر بكري وهذا مل باجي تهون باسمه البرين دار محالي من البربرين متونين تخبر بقينا خبرك باسمه الشام شرته في مال بابي خل مربي يجب ذكرينا هاي مال خراب تدينا خذ باسمه كشام شرته سواري مال بابي تبشرنجينا قبره تركمان قص حكيمه كبشانه حكيمه لوق ما وشانينا برات الحمام رابقين برينة تبشو كما كيف برينة تبا برينة تكواخو بينة تخب ساق السلامة تشولغو شوجغ خرابقهنا ليش بنجي تدينا خذ مال خراب وتخب ساق السلامة تشولغو شوجغ خرابقهنا قو خوانجي بيس بنجي شام شرط عقيت مال بابي تبشرنجينا لو برا عقيت مال بابي عمر سيزات شاردان بانزا تزر برشاوي خذ بينة دبني ذا سيلابين هذه شامل عملتنا جماعة ديار بكري دير دخينا رمان نوزل زنجر راس تشكينا سر رمي موبكا توب رمي 12 كيلو جداري كورجينا دما كويس من مال خراب ودو توب رمي 12 كيلو جداري كورجينا شنجينا زنجتنا يا الله يا خذ يا سلطان عبد الرشاد إيمان باقراني تينا جخيني خالق عالم الرب جورين تجارة حتى قوليك وخدا رحداي البرشاوي خنا بينا باسمك تم جارة يختر مال براء قرار القرينة نقول شعري لا خوينك خير لقيت مال بابي خنا بنا او بيالو تنتيلي تنبيلي دور ثاني مرو بتاشتيب ومن خبرداب وخيمه بن بريا جورينا بدي باسمي قيرينا قوتينا من اشترسا خبرداب وخيمه بن بريا جيرينا مقابرا كسنگ من نبي نزي خبساق سلامتي بشولغو چوجه خرابگين من بالا خبرداي از دا کدم خیمه بین بریا تورات جیرین مدی او سوالی لو تمتیل تدبیج سی سوردان پیشا قدرنا و ایل عبر وانا دقتنا جدر دل خرات كدرينا لو اني ربنا يخل باي هرسي مرادقين الرمك القولن جام دخينا حالي مجبل برينا متونينا خوانجا تسير بكافي شبنجي گيري بدگرا پیشا تلو تالام سر پاشي دا بدگرينا تسير بكافي خود يسگلا بيتيا چاوي لواوي دمينا خبر باوي دكشينا حريقت كلا پیشي حد قجي پاشين حريا دا دمينا نكارا قجي خوش حريو چامرا درينا حرسي لاوشي علي فناني سيگري خداينا لباي هرسي خود پیرا دگهينا يكل قولن جا لخاتشتاني ناگزي كي بجويد خواهش خانينا كل ارتحرد ملا دخينا سر الرمي دربال بسر طرف وزازينا من نتاج برينا ناكشينا دسمال برينا مال خراب وجيب خدرتينا دبي برينا خد شدينا جمال شاوير ركا قال حون راد من ويل اخو ويل اني ربنا دمعك وقوتنا دبي ذكرنا شعري تك ما تذكر قيرنا قو بير حمام رابقينا برينا بير شبرا برينا يكوا اخو بينا خو شاغ سلامتي شولو شوجي خرابقينا بسمنجز خبيتي مسرقا مشرابقينا كت يا خوي حاج باي فلقيتونينا هلا بي قوتنا شو قوتنا زمرات بي جد ذكرينا دما كويس من بير حمام رادقينا برينا بيد شو برينا يكوا خد بينا خب شان سلام شوجي بقينا الشعر خبيتي مسر قامش رادقينا بسيدان قال لي كركيرنا قو ويل خيل ويل اجيتو ويل بريندار ويل بيبرا ويل خيل ويل اني ذكرنا تصير بقوجها كوريو بصير ذنقال شارك القيرين بأخوانجي حسب ما بيتقرانا حيوان اسبي بين قارب قرينا تقهوة كشير وشكر جاب بخراب كلينا برد فنجانا زيرين بدسر تابلا زبينا هواي قيزاني خورتاني البراب بخوب قرينا تصير بقبيس من القوة منين القوة الرب جورينا سبا بيشاغا بيتا بيشا ترتالا نفت قرينا قل فوز قواجه دقاش برخا خورتينا تصير بحيفا براي خوب دستي اخوالتينا ويل اخو ويل خيلا ويل دما كوي قوتنا دبيت ذكرنا تصير بكافي شبني مع الخرابو شعري قهوة قشير وشكر جاب بخرار كالينا برداو فينجانا زيرين دابو شب تابلا زبينا بيسو شعر هواي قيزاني خورتاني البراء بيخد قرينا سير بقدمات كويس من البراء بيخد قرينا بيخد تولخان الرابقهنا تشيل بوزان يستولي بكشينا زين شامل نعمل بينا جماعة ديار بكري ده بخينا رمان وزر زنق راسي داب شكينا
سر رمه موبقه تو پرمه 12 کیلو جدار گرگینه تو جاپ خورا 12 رمه یه دقبینه بکت برتنگی حیوینه بقوت منینه بقوت رب جورینه آپه تسمه بیچای پیشتر رو تالانه پیره بدگرینه که لپوز گواجه دیگه جتر رو اسمه هدیاتینه بخونه حرد مزمرینه برای خل میدانه دکوینه ویلوه دماغ همه موسیقی واسمه گرحو شاره واسمه سگلا ویزر مال خراب و چیل بوزانیش تولید کشینه جا په خوراتینه جماعتیار وقتی دیو دخینه زیر شامل عملتینه رمانه و جر جنگ راست داده چکینه سر رمه موقع تو برمه 12 کیلو جداره گرگینه دماغ و شنگینه جزنگیتینه یا الله یا خودی سلطان براشت ایمان با قرانی تینه خبردار بخیم ابن بریا جلین راست راست العینه گدگو على روز بیاری بیت الخضرش کبره خضر بکره ویدا پیا اسوار پیا قرت یاد بینا دما خو پیرادگینا چاوی همه موسیقی لغت مینا نهری چیا کی سوار حیوان اسم پین قاره بینا ویل دما خو پیرادگینا گولو برا تور برای خل دورا برینه خوب گرینش که خودی برینه تکی وکینا گولو برا تمی ویسه تعمل تبا ورته واناش دنیا ما قلینا برای بچول سرور توجاق وانا بمینه گو خودی برینه محرس لاوش علینا ناوی اسمیوان ناوتاجین سمیوان اسم کودین دل وانا دل قامشین گردن وانا زرار ایلین گوی وانا کیوشکین حبرازات بزین برجیرات خوارینه سر مرودات کنا قیبین قوتین نام دل نام در مرودان نامینه تو سیر بکر تم جار الحافظی اسواره خسنین ویل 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 آخ ویل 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 خیل ویل قال حوب الشيطان قال لا وصار فناني تبقى قوبيه ورد درسينا بقوة تامة هيا رب جورينا برای تبیس من گر رمه ناشخولینا بشبا شب قلونی وانا هلتینا دارتینا ارتاخو وزینا خبردا و خیمه بنه بریا تورات جیرینا نهیری میرکا الحافیده سوار حسینینا تو سیر بگا بیس من مال خراب و سیردن قال لیکر قیرینا گو که دیتی که بینایه زهر کی فنان حمی موسیقی ولا ترش و تالان المرو بستینه مرک به که وستر رمال لیخت چارتر در بال سر قرپوی زازینه مرو چند پیای خو پیرا داتینه حیانی مالا ویدشین الله و اسمنگه تو تیر بکمال خرابوش برای پچو راد بیت تو هر رمنه تو وازاکری تو سر ورتو جاغی مالا بار خوبینه تمی ویستا ملتبه کسی رمکه شغلا به بختینه بقوت تامنینه بقوت رب جورینه سببی چالا حمه باسمنگه گرحو برینه حمه مستکی به مال خراب و بخونه برای تل میدانی لکوینه ویلویل قدي دماغ ذيك وتنا دبيت ذكرينا تشير بكبيش من يواجع كورو شبا برخوادك شينا حد مزنتنا ذاتنا ارتاخو زينا رب بيشبت وشيت ياخذ بريخ وراد بيت ذكرينا تشير بكبيش من حد مذهب اخونا نابرين برا كوينا حمير كلو دري امري خذ بنا دبيت اخ حيا شباب حمام مسكي فرای تحتنی خوشاب باقینا دمینه غیر خدا شرچ دوره وینا بقوم فشنیا حجب عمختر ملاوش علی فنا خداینا تم تجار الحدي اصفار خش فلك فال ويل اخ ويل يلو اي
كنا قدلي متامنا قدلي مقلولو بوارنا كنياو كلو دلالي كوس فيدلي من حال دلي مكنا كنايا فرام قاسك يدسيم ونابا دسيم بخينايا الخرام بربنا بابي ملكا مالا بابي بيس مقشي وحيدينايا بطيت وخذي كتب مالك فالي مالك مسنا مالا ملكات موت الجارة قلو بيس مقي مراز وامراز خدينايا وإذا يو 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 سبرات ليمس بيض ليمس حالد ليمس فراد بيجلو ويل ويلانية برخاد ليمس بيسر ليمس ليمس بيجلو ليمس فراد ويل ويلانية تدينا قبضي قلو ذي بلنا قشرات شيرك قلو سميلا مقش ميلانية كوتي ميري تزقنا تصد دير سيف ودادا مبكوزالو دنيا لو من هيلانية ورود لادي كوترام بدسيم بقدم باري ناغا إذا شمر إذا قران قلو بيس من كوشر بيت يال بنينا ما الخراب وقلو بيس من دوز عشينا بشاري لاني ما الخراب وشراسهم خشونا قسمي حيا أرقاف نقلنا من توانا دسا قلو لو من هيلاني كاتي كل مالي سميت لي من حالي بلي متبيد زينابي سنزان دبيش مديني طلاب بينا قريب ذاكو بك سريق وشيب كثير البشاجة كملو دبشديني أمين بدستير دو بك دشرو زكاة ذاكرنا من العجري فقال المالا مختار نور ديني أقل بيجي خبي قابا كن بياميش خدا خبرنا ديسان شخوري خبابي بالوقت مالا سيدال نور شيني برخاد لي مقلو بيش بنجيها حتاني الدنيا خشبابك سكين تجارة من هذا نستاقلو بيش بنجيها أخبتا من تمر وأخبتا مش بزلي خاي حسن بالقضاء سبريلو مموزيني اشترات شمخ كود يميرتا برابيت من ذكر باب بشار سبخوني قرآن بياشيني ولو دلالي كون سبيا مشتران قوزري مزراني دينا اشترى سوق في مكان من تغشام حالات ديار بكلو جامر دينايا ترى بدستي مكشكي بقريج قرانو بردينايا ولا تخرب امراد خاد امر حاصل وامراد من خبالو بقدينا اشترى سوق دبرانا دنيا كيف مرا كيف من تجارة من نفالو امزنينا اسمري سليم بحيدان جاني بقربانة تبوي سبب قال لك زبوك الدرجانة قال له جاني جاميرا لبونا بلك شافا داي كي دربش ازني لو خبردانا يا خي اسمر کے جناب ترانے کو اسمر حیدا الو نبنما عزيز قابلیت بندادا نخوش به حال به فایده ما تبالا قبض شیوان شرف زما ظالم ادری مهره نظرین داری دسته تمام یا خیر که وای گل گل تچای الرشي ما خراب قالوا شارع شو بلاي قالوا شارع سنة حفظ الابو شارع بزاني ما تشارع شو بلاي
ذكر أكل كرنا شهر شماقي ديار بكر جوردا سردا بردا وقالوا سربريكي أي أدو أي أخلو بجا أي أتمنى أي أسمري أقل معرفة دنيا لقي قلباتنا مال خرابي أوري شافا قنياتي دلا بسمنجي أشاري دد صاج دريبا بوش بفايدنا تور رامشان قل دفلي بشكري لياناغي وأحمد يترزي حاكم شمل عربي المكرمك أوزوزاني جوري شنا بشنا كيف حنقول الآخر دي أي ألو منو أي أتنا أي ظالم ديني تدين أخذ شامي ترشو بلك تبكلي سبحاني كلك الظالم نسبة مال خرام كله أكل في أفزي أي رأماننا أي بس كلك خبز خيني بشتا خبز دري بردرقناي مال خرابي فصاري بندي مربنيا مالا روحانشتنا لا تشاوي حمل منو أجالتنا يا أخي أخلو قدي وأخلو قدي كوا أم قدي ظالم ديني رو كرتك مو متير مديا شميني بيد شمي بينا دراب شام بدي أرشوا بلك من هذا كابلي بندلا الخبنا خدي يا أخي لو خراب ذلي مزارة لو كبري كذي ترى شبيل ذاسي قاسي زبريها جوت زلنا مكافنا جوت سيمي وارتميتها دخلت بصي واحمد بقيت ميوي ذلك مليها قد يونا ولا بيش من فنا جوت غالت ريق ديار بكريها حيا سؤال شاشيد وشمير قاولا بقولي ذالف العكين جامي شغلي ايجي واخر ابوي ما خي لو كو قدي مشترانا قوت ترقى من ذلالي ذكري دشي الولاتي مسر حديها يقيزي كردستاني فنا برقلي فالا رزيها ماري لقوي قندا بتبليني جاء حاسلي جيجي الاخر ابو يا خي مر بني شرام قوت ترقى من ذلالي مكا جوت زلم مكا فنا جوت سيمي وارتميتها دخلت باسي واحمد بقيها قدي قالوا ذمي وذا دي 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 قالوا هذا كمل هذا خراب اي خراب يا خراب يا خراب يا خي لو كو قد اشترى شوم بخمسون قسمي بالنبي قرآن بديني ما نشترى نبي بخرابي لو كنت غيري خقري ما تدري ما لفاضي من ربنا خذ يا رمي اشترى شوم خمس من قد دير سيقنا لفنا لو كمنين اخر جنبنا في جلو اخر ابو ما يا خي دبي خراب راسي ببذني مزارة تانية لا كوكري أنا علم تمشي قد يشيخ ملأ أبري أخذني خراب خي لا كوكري أمو علم تمشي شيخ ملأ تمام بري ألو أخذني ألو خراب ما خي داي بابو سديا زغ لا وقنا ميرك وشني أقلني خبستين مسري أمير رايشة الرودني مالا بابو لا وجا جفود الأم بدني قد يسديا زغ لا وقنا ميرك وشني أول كذي مشترى نقول تركوا مدلا على مكان جوت هذا من مكان فأنا جود الشيبي وارتميتي أنا خالد باسي وأحمد بقي إذا مئة ألو أخال كتني ألو آخر أبو ما يا خي آخر اللي ورلي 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 دور لي ورلي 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 لتويات انتهالي حنقذ الابوي شاعي يقول شباب بياقي زمالي بكا مال خراب وبردست خاصي وخزورا زيبو ما زابي مال خيل برمالي قالوا مني بقوت اسمري وز بقربان توي قريداني وكوفي وياتنتيالي برخذ لي مقالوا توي بيس من زيبو ما غاتو جاي خانمانا وويلي من يبقى دقتي كرما لتورق سكي جدر تدري رزرارني بتلي بيشي فعلمو نشي بكامل حماس سربي اتشيكي اخو قالوا بيس من قدر واني بيش ميلي
قروا دلالكم اشترانك واشتخيدي ما اشتراتم مالناكم أزيل ملبوه فقي ولادي تمام راكب تدين أخذ دوس وتجمنا تمام لتشاكم اشتراسهم ومشان دا قسم امنامي قرآن تجار فان قوتني تدير سيبن دا دا شبيرناكم أزيخم زوزاني جاري زوزاني شير ذات المال خراب ومندلا سرد سيخو لباكم درو جنار قندي مالي فسار شيطان تمامي خبراكم اشتراسهم ومشان دا قسمه بالنامي قرآن دلهم خراب زي سبت سبت سابيرا شاب بريد بلهم شكري سميرا صار نار جبك مو قوتنا تنراب بيج تجارة قوتنا تردنا كم قلو بيسوني مال خراب هوي أزيج ترانا بيجن بيبقت أزيب تلي بيجي بارو دي درمان اسم بي لطشينا كم لولو أزيج ترانا بيسوني مال خراب ومالت خراب بيسوني درمان اسم بي لطشينا كم أزيج ترانا بيجن كرازي تجارة حنا ومال خراب ودرد درمان تلي بيجي خوي بارو بيناكم أذرام دستيت بقول ما اسمك مال خراب وقاسك ولا تم بقرن وشفيني ما دشفينا ضاجين من يتاراكم أذبقت وخدك ختم بس من جزء تجار قالوا بس من جزء درت لرجل درس كيفون على جبي لو صاروا لو صاروا لو صاروا لو صاروا لو سوارو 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 دمار أدري ضايق أخفيا وبتنيم وخيم برخيم وخيم سبي أدري مكيني كيني ما تدينا خبذي عشيرة ما الذي بما على سينو ما على فار ما على رمية تبي عشيرة ما على خذوا قريم شاورق أقران ثانين عشيرة ما ذي بأمريكا قوم اللي زمي أخو خيدين هاتن لزوزان سرحذي لهيش يكون مذانين أجكا فياقي أبشين بأمريكا بشكواتن هاتن لزوزان مذانين قولي ذا ربني أتنزاني الدوران دنيا لك هم برخيتهم مشون ذا قسمي شون لخالي حياة لدوران دنيا لك ساق وسلامتهم جوجك أخذي جوجك خذرنا خل زوزان مثل كبر كوجكنا أجرينا أجدي ذي ساي خرانا شيرين يا خي أي خي أي لو سوارو أخلو لو سوارو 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 بيد ما ندري ذاك أخبي وابتني ماي برخيو سبي بيسبنج بيقوتني مجوا مجرينا أبياقي خبز أمريكا إذا بسينش كابتش قوتني ذانينا رادب قلم دفتر إخواتي كاغد قدن ميسين بسبب أمريكا إذا دشين لا ذبي ورتقوتني لزوزاني مداني ذبي اللهم أمهن عشيرة مالا ديبو نجا قوم اللي خيدين مشرفي وغلري ولاتي وتقيف كرياتي لزوزاني سرحد ليش أكوني وذاني نبرخوائي دما بكاغد دين سرشوك أغاي خذاتين آغا كاغد بيه بلندك وهذا خونا قلم دفتر إخوتين كاغد كدني هذا الميسين مستر هذا شنيد بيتو حرجي ربي جمال خراب وبراسا لا وشال دايقي جأر وغاية بشيني آخر لا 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 لو سوارو لو سوارو لو سوارو لو سوارو أخذ ما نذل ذايق أخونا من بيا وجابتني ماي لو برخوي أخي قد إذا ما بيقوتني أدبيذ ذكرنا فيا دما كاغد السرشوك أخي داتنا مزن ريسبي وسريخ بلندك جبايرا دبيذ ذكرنا بلا ما ملك لك قال جانك جامل واغا لرمان بجنارنا حتى نسالا وسالي مشكسي ردايك جارنا شاندنا تهرج آغای خرابی جب ذکرنا اگر قبول ذکبرا رکی قاوا کناک حس کبرا دون عشیر اخوهلی نجیه قدود اخونا من الضائم آخی لو سوارو لو سوارو
ولا سوارو لا سوارو لا سوارو لا سوارو لا سوارو أخذ ما ندري ذاك أخذنا من بيا وابتني معينا أني خوي أخي مارمي إذا ما كوفي قوتني هذا ذكرينا شبي الراد بدست يأخذ الدواء خذ خينا 12 خبر ذيك حزار بين سوشاق ما أخي خوتينا ذكر اللاسين ما يسمع هذا الكدي دركاني تورجوري كولاني الرزال في عين القصر باخم شيء لقزا بابو وشيا لكم شي حزار بين سوتفيا إذا اللاسين لقابل خياسي ببوامد ديك يا شبكاني بهذا شبيل وجبار خذ هذا لدايكا تقيكر مدي برخي مكدي حزار بيشي حزار بين سوشاق ما قيبلو جبار خذ هذا بلا ذكر بقصة كوزي كافي معارسي كافري أسر بشوقة كتبر والمجو أتبني وابيتو لهذا الراس ميدان شرديتو لبابا جماهير وجفارة خذي ذا برخي مسافي كريابو ما خي أما سوالو لو سوالو ولا سوالو لا سوالو لو سوالو لا سوالو أخذ ما نعدل إذايك أخذنا من فيا أوجع بتني يا أخي